سلام وأمان ورحمة وبركات عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان فكرك، أيا كان جنسك، أيا كان جنسيتك. دي الحلقة رقم 5 من برنامج ملفات، وقررنا بقى نبدأ ناخد من الأول قوي. زي ما قلت لكم قبل كده، كل ما الإنسان كان عنده حاجات وأفكار من البدايات غلط ممكن تخلي عقله ينحرف عن الطريق، والدنيا تلخبط منه وهو مش منتبه، ويكون ماشي في الحياة ويظن أنه يحسن صنعة، ولكن الدنيا ملخبطة معاه. عشان كده الحلقة دي قررت أخليها من البداية قوي، وتكون إجابة على أسئلة مهمة جدا ناس كتير بيسألوها، وفيها تضارب كتير. قد بعض الناس يبقوا عارفين إجاباتها، بعض الناس لأ. فعشان أسس المعلومات صح، عشان وإحنا ماشيين في ملفات تكون الدنيا واضحة جدا، قررت أعمل الحلقة من البدايات قوي. هتجاوب على أسئلة كتير، أهمها: هل فعلا للكون إله؟ ما قدراته؟ ما إمكانياته؟ لماذا خلقنا؟ وما الغاية من وجودنا على الأرض؟ ما معنى خليفة؟ وعلى أي شيء استخلفنا؟ كيف وسوس الشيطان لآدم في الجنة؟ يعني هو كان في الجنة، إزاي الشيطان وسوس له وهو في الجنة؟ إذا كان آدم أخطأ، فما ذنب باقي البشر ليخرجوا من الجنة؟ هل فعلا حواء هي التي أغرت آدم؟ وهل هي مخلوقة منه فعلا؟ هل الأرض عقاب لخطأ آدم؟ هل الملائكة تعلم الغيب؟ وكيف علمت أن الإنسان يفسد في الأرض ويهلك الحرث والنسل؟ ما دور الشيطان تحديدا على الأرض؟ ما هي الأمانة؟ ما هي العبادة؟ وما كيفيتها؟ أسئلة كتير قوي بتشغل أذهان شباب كتير. هحاول إن شاء الرحمن انطلاقا من حلقة ملفات دي والحلقات اللي جاية إن شاء الله أجاوب عليها كلها وأكتر منها كمان بإذن الله. يمكن معرفش أجاوب على كله النهاردة، ولكن أنا هخلي في الغالب الحلقة تاخد لها ساعة تقريبا، وإن شاء الرحمن كل حلقة هتبقى ساعة، عشان كل هذه الأسئلة من البداية تكون جوابها واضح في ذهنك، وأي خلل أو لخبطة ممكن تكون حصلت تتلاشى. قد تكون الأسئلة دي بتشغلك أنت، ممكن تكون واحد منهم. بصوا، معظم دول العالم اللي رحتها وعملت فيها جلسات، يعني كنت دايما بحاول أبحث عن الجذر أو الروت، اللي هو الجذر اللي عامل المشاكل النفسية والحياتية للناس وللشباب. وكل مرة أحاول أتعمق أكتر عشان أجيب من الجذر، نكتشف معلومات وأشوف كورسات هنا وهنا، ونحاول نعمل ونظبط. يطلع فيه لسه لخبطة، أدخل على الجذر أكتر، أدخل على الجذر أكتر، لغاية ما اكتشفت جذر كبير قوي، إن الأساس أصلا من البداية ملخبط عند شباب كتير. ويمكن ده اكتشفته لما كنت ساعات بقابل شباب عاملين جلسات واخدين كورسات ولفين وقاريين كتب، ومعظم المحاضرين للعالم عندهم حضروا معاهم، ولكن لسه في عنده لخبطة ما. فاكرين لما قلت لكم لو واحد لابس نظارة سودة ودخلته اختبار في الألوان، هل هيجاوب صح؟ ممكن يكون عمال يحاول يذاكر ويعرف ويذاكر اللون كذا واللون كذا، ويدخل الاختبار يحل غلط لأنه لابس نظارة سودة، هو مش منتبه. لو جيت بس بالراحة شلت له النظارة السودة ودخلته الاختبار، هيجاوب صح لأنه بقى شايف الصورة كاملة. تخيل بقى لما تكون بدايات الخلق عندك لا زال فيها أماكن شائكة ملخبطة جواك وانت مش عارفها، هيبقى حياتك اللي انت عايشها عاملة ازاي؟ طرحت سؤال على الفيسبوك، كنت من زمان عايز اطرحه، ولكن كنت مأجله شويه لاني ما كنتش فاضي اقعد بقى. وانا قررت زي ما قلت لكم، هديت كل سفرياتي الفتره دي، وقررت ان شاء الله اركز في الانترنت والاكاديمي. فباذن الله هكون معاكم الفتره الجايه، مش هطول زي الفترات اللي فاتت عشان اغطي كل هذه الاسئله. فطرحت سؤال كان بيقول: الحلقه القادمه من ملفات مهمه جدا جدا للجميع، تتحدث من البدايه، من بدايه الخلق. لماذا خلقنا الله؟ ما نوعية الاختبار الذي نعيشه ولماذا؟ القصة بمنظور مهم من بداية الخلق حتى الآن. أسئلة كتير سيتم الإجابة عنها لتزيل اللبس الشائك الذي تغلغل في العقل اللاواعي فأثر على إدراكنا للكثير من الأمور بعد ذلك. آن الأوان لإجابة أسئلة كثيرة كانت داخلك، كنت تخشى أن تتحدث عنها أمام أحد.
أو سألت عنها فلم يستطع أحد الإجابة عليها، أو أجابوك بإجابات غير مقنعة، أو أسكتوك بالاستخدام الخاطئ للآية الكريمة: لا تسألوا عن أشياء. إذا كان لديك أي سؤال من هذه الأسئلة حول البداية وبداية الخلق وسبب وجودنا هنا، ضعها في التعليقات بالأسفل. بصراحة رد فعل الشباب كان قوي جدا. البوست ده شافه تقريبا 508 ألف شخص شارك عليه أو عمل له لايك حوالي 25 ألف، وحوالي 1500 سؤال جم. وبإذن الله هحاول أغطي أكبر قدر من الأسئلة في هذه الحلقات القادمة من ملفات، لأن الأسئلة البداية دي مهمة أوي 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 عشان تزيل لبس كتير، وبالتالي تعرف تعيش حياتك صح. وخلي بالك، أكبر خطأ، وخدها قاعدة كده، أكبر خطأ وأكبر خطر إن حد يتبرمج على معلومة من غير ما هو اللي يكون استنبطها وفكر فيها. لما يتبرمج عليها ويفضل عايش بيها، ده أكتر إنسان تقدر بسهولة تشككه وتخليه يلف حوالين نفسه. عارفين لما حد بيدرس المعلومات اللي جاية جديد عن الجذب وعن الطاقة والكلام ده، لو ما كانش متأسس تأسيس ديني صح، وما كانش هو اللي مدور بنفسه ومستكشف، بتلاقيه شك وتلخبط، وإيه ده؟ أمال فين ربنا؟ أمال إيه؟ ويبدأ يتشتت والدنيا تلخبط عنده. ليه؟ لأنه كان متبرمج. المشكلة إن معظم البرامج اللي محطوطة جواه كانت مخلياه يتصور تصور خاطئ عن الحياة، مش تصور صحيح. وبالتالي لما نشيل البرمجة دي ونشيل المتوارث اللي في عقلك وتحاول تعرف المعلومات متأسسها صح، هتلاقي الدنيا بقت أوضح جدا جواك. ويمكن أنا مقسم الحلقة ل7 محاور رئيسية عشان نغطي إجابات الأسئلة بقدر أنا شايفه يكون ممنهج كده وخطوة بخطوة، ويفيدك بإذن الله إنك تطلع منها. وزي ما قلت لكم، أنا هدفي أخليك أنت اللي تعرف تفكر، وأنت اللي تعرف تستنبط الصح من الخطأ، وتتحرر من تبعية أي بشري تاني. لأن معظم من يتحدث من زمان قوي لغاية النهاردة بيبرمجك تبقى تابع، تستنى لما يرد عليك، تستنى لما يقولك، لو مش عارف تجري عليه. وأنا قررت أنهي هذه التبعية، وبإذن الله أساعد في خروج شباب قادر على التدبر لوحده وعلى التفكر وعلى اكتشاف المعلومات الصح. لأن أكيد لما يبدأ شباب كتير جدا، تخيلوا مثلا في على الصفحة 3.5 مليون، لو يا سيدي 1000 واحد بس منهم، يعني في ناس هتغلط كتير وهتلخبط وهتتدبر، هيطلع منهم على الأقل 500 بيفكروا صح. هيحصل طفرة في العالم العربي إن شاء الله الفترة الجاية بإذن الله، والعالم كله. لأن كل ما يظهر ناس واعيين وفكرهم راقي وعالي، كل ما الأرض كلها تطورت بهذا الفكر. أول فقرة من فقراتنا: الفرق بين أسئلة المصير وأسئلة الفضول، أو الفرق بين الأسئلة الأساسية الرئيسية والأسئلة الثانوية. ليه بقول الكلام ده؟ هديكم مثال بسيط يوضح الصورة. تخيل كده في شركة ليها رئيس مجلس إدارة، ورئيس مجلس الإدارة مشي وجاي رئيس بداله، والناس كلها قاعدة مترقبة في رئيس مجلس إدارة جاي جديد. الأسئلة، أسئلة الفضول أو الثانوية: يا ترى هو شكله إيه؟ يا ترى هو لونه أبيض ولا أسود؟ يا ترى كان شغال فين قبل كده؟ يا ترى بيحب يلبس كاجوال ولا كلاسيك؟ دي أسئلة ثانوية، أسئلة فضول. الأسئلة المصيرية أو الأسئلة الرئيسية الأساسية: الراجل ده حقاني ولا ممكن يظلم؟ الراجل ده فاهم في الشغل كويس وعارف هو جاي يمسك الشركة عشان يوديها لفين، ولا مش عامل خطة هنمشي عليها؟ الراجل ده فعلا ملتزم وبيقدر الالتزام، ولا بيحب الناس اللي بتتكلم وبتمدح وخلاص؟ دي اسمها أسئلة مصير. لما تعرف الأسئلة المصيرية وتجاوب عليها صح، هتعرف تؤدي شغلك صح في الشركة وتحصل منها على أكتر استفادة ممكنة. ده بيحصل بالظبط. أسئلة يعني لو جيت أسقط ده بقى اللي حاصل دلوقتي من ضمن الأسئلة اللي بعض الشباب سألوها. واحد يقول: أنا مش عارف هو ربنا كان بيعمل إيه قبل ما يخلقنا. ويبدأ الشيطان يلعب بقى: تصدق ده ممكن يكون ربنا كان فاضي مش لاقي حاجة يعملها، استغفر عظيم يا رب يعني، فقرر بقى يعمل واحد بني آدم كده، ويغرز بقى جواه الشهوات، ويغرز جواه الحاجات اللي بيحبها، زينة الحياة الدنيا،
وهو مخلي له شيطان بقى يقعد يطلع عينه ويتحاربوا مع بعض هما الاثنين ويتخانقوا مع بعض. ويا ويلك يا سواد ليلك بقى لو سمعت كلام الشيطان ده. اول ما تسمع كلامه هولع فيك وهحرقك وهفضل حطك في النار كده تشعلل وتشعوط للابد. ايه ده؟ وفي ناس فاكرين كده على فكره، ومعظم الناس اللي بيخرجوا من الدين عنده هذا التصور، والشيطان بيقعد يلعب عشان يضخم لك الصوره والدنيا تلاقيها كلام شكله منطقي فعلا. ايه يا عم ده؟ ويقوم واخدك بالشكل اللي هي المنطقه دي، ويقوم ملخبط لك الدنيا وانت مش فاهم. فلو انت مش حاطط الاسئله صح، الاسئله المصيريه، الدنيا هتبوظ معاك. وانا هجاوب خلال الحلقه ان شاء الله ازاي تحطها صح، وازاي الاسئله المصيريه تتجاوب عليها عشان بعد كده تعرف الاسئله التانية. هو بس ترتيب يعني، خلي بالك انا مش عايز احجر عليك في الفكر. انت من حقك تفكر وتسال اي سؤال، اي سؤال يطرأ في ذهنك من حقك. ولكن في سؤالين ثلاثه طلعوا في ذهنك، مهم تحاول تبحث عن اجابه السؤال المصيري قبل ما تدور على اجابه السؤال الفضول او السؤال الثانوي. لان ممكن يكون السؤال الثانوي في فتره من الفترات سؤال مهم وسؤال اساسي، بس في فتره لما يجي في وقته وفي ميعاده. عشان كده دايما هات ورقه وقلم، واي سؤال يطرأ في ذهنك اكتبه، وابدأ بس رتب اولوياتك. ايه السؤال الاساسي والرئيسي او المصيري، والسؤال الثانوي او اللي ممكن يجي بعدين. هديك مثال تاني يوضح الصورة. تخيلوا مثلا ام لسه جاي لها بيبي النهارده، وعماله تبص كده لقت اطفال بيلبسوا كويس، بيلبسوا شيك، بيعرفوا ياكلوا، بيعرفوا يعتمدوا على نفسهم، بيمشوا، بيتكلموا، والبيبي لسه صغير، لسه عنده شهرين 3. أيهما أهم عند الأم؟ تقعد تبحث إزاي تخلي ابنها ياكل لوحده ويعتمد على نفسه، إزاي تخلي ابنها يلبس صح، إزاي تخلي ابنها يمشي، وتشغل نفسها بالأسئلة دي اللي هي بالنسبة للبيبي ده ثانوية، رغم إنها أسئلة مهمة بس هي ثانوية. ولا تشغل نفسها إزاي تعلمه يرضع، ازاي تعلمه لما يعوز حاجة يعني يعرف يحمي نفسه، ازاي تحميه من التبول اللي بيعمله عشان ما يأثرش على جلده وما يلخبطوش. تبدأ تبحث ازاي عارفين لما البيبي بيشرب او بيرضع بيبقى فيه جواه هواء، ازاي تخرج الهواء ده الاول عشان ما يأثرش عليه ويقعد يعيط وما يعرفش ينام، ازاي تنيمه بطريقة صحيحة. دي بالنسبة لها حاجات أساسية لما تبدأ تعملها يدخل بعد كده ازاي اخليه يحمي نفسه وهو بيحبي صح، البسه لبس عشان ما يضايقوش. بعد كده يدخل في مرحله تانية اعلمه ازاي يمشي، وبعد كده اعلمه الكلام صح. يدخل في مرحله ثالثه، مرحله رابعه. عارفين الدراسه حتى كده عشان المعلومات دي التطور الطبيعي بتاعها سموها المرحله الابتدائيه اللي هي الاساسيه، وساعات بيسموها التعليم الاساسي، وفي مرحله متوسطه، في مرحله ثانويه. فهي ثانويه بالنسبه للاولاني، لكن لما توصل لها المعلومات فيها مهمة جدا، بس طول ما انت لسه في مرحلة أولانية هي بالنسبة لك ثانوية، وهكذا وهكذا. فدايما فرق في الأسئلة ما بين الأساسية والثانوية عشان تمشي صح. المفاجأة بقى ان انت لن تستطيع، وصدقني عشان ما تدورش كتير، لن تستطيع معرفة إجابات الأسئلة الثانوية قبل أن تمر بالتطور الطبيعي ومعرفة المعلومات المصيرية. معلومات مصيرية زي أنا هنا بعمل إيه؟ أنا ربنا خلقني ليه؟ أنا عايش الحياة دي عشان إيه؟ أنا جاي منين ورايح فين؟ دي أسئلة مصيرية هنجاوب عنها خلال الفقرات الجاية إن شاء الله. فمهم جدا تبقى واعي للفرق بين السؤال الأساسي والمصيري والسؤال الثانوي وممكن يكون فضولي في وقت من الأوقات. الفقرة اللي بعد كده: من أين أتينا؟ ماذا نفعل هنا؟ إلى أين نذهب بعد ذلك؟ وده سؤال احذر من اللي بيحقروا. في ناس يقول لك لا، يعني في ناس كده بيعتبروا الأسئلة بالعمر. لو السؤال ده حد سأله من 2000 سنة يقول لك ده قديم قوي، مع ان كل بني آدم لازم يسأل نفسه السؤال ده. ده سؤال مصيري، انت جاي منين وبتعمل هنا ايه ورايح بعد كده فين. ده سؤال مصيري لازم يكون واضح جدا في عقلك، واوعى حد يبرمجك على اي اجابة حتى لو البرمجة صح. لو هي متبرمجة هتلخبطك حتى لو صح. يعني ساعات مثلا من زمان، من اول ما بدأت اعمل محاضرات، كنت في محاضرة كبيرة كده في الجامعة كنت مسميها الطاقة الحيوية ومتعة الحياة. فسألت الشباب سؤال: احنا مخلوقين ليه؟
كله بلا استثناء عشان نعبد ربنا. عبد لهم ايه شطار، ما شاء الله عليكم، متبرمجين صح. طب يعني ايه نعبده بقى؟ تلخبطوا، كل واحد يقول حاجه، اللي يقول لك هنا واللي يقول لك هنا، واللي يسمع كلام في شخص، واللي يسمع كلام درسه في الجامعه، واللي يسمع كلام درسه في المدرسه، عمال يسمع. هل معقوله الناس اللي بتقولك احنا مخلوقين عشان نعبد ربنا ما بحثتش ودورت بنفسك هي ايه العباده دي، وانت مخلوق عشان تعمل ايه بالظبط؟ هنجاوب عنها خلال الحلقه دي برضو ان شاء الله. بس خلينا الاول نرجع قبل الكلام ده، قبل ما نخش في الكلام الديني شويه. لو انت النهارده صحيت في يوم من الايام لقيت نفسك في فندق وقاعد في غرفه سويت، هل من المنطقي انك تبقى ايه ده انا في سويت، يلا اقوم السرير حلو، افتح الاقي التلفزيون اقوم فاتحه اتفرج عليه، افتح التلاجة الاكل اقوم اكل قاعد اكل واشرب وكده؟ ده واحد عاقل صحي لقى نفسه سويت، قاعد بقى يستمتع ونزل، الله ايه البيت ده، ايه المكان ده، ومشي ايه الشارع الجميل ده، الله ايه الدولة دي، عمال يلف كده وماشي ولا حتى فكر انا ايه اللي جابني هنا، ولا انا جاي هنا اعمل ايه، ولا بعد كده رايح فين. هل ده منطقي يعني؟ انتوا عارفين يعني يمكن السؤال ده او الثلاث اسئله المصيريه دول هم اللي محيرين العلماء من اول بدايه العلوم ونشاتها، وكل العلوم اللي تم اكتشافها في العالم تبحث الى هذه اللحظه عن اجابات للثلاث اسئله المصيريه دول. والناس اتقسموا لكذا قسم. ممكن ناس تقول لك ايه، بعض الناس يعني يقول لك احنا مخلوقين طفره، يعني احنا اتوجدنا كده وهنفضل عايشين كده وهنموت، يعني زي ما الجبال بتطلع، زي ما في طيور، زي ما في بحار، طفرة وهنعدي. وفي ناس بعض البشر بيؤمنوا بالفكرة دي. بعض البشر تانيين قالك لأ، مستحيل نكون كده، أكيد في طاقة ما أو وعي ما هو اللي عامل الكلام ده، فبيسموه the source أو المصدر، أو ساعات بيسموه the universe. معايا؟ الوعي ده مستحيل نكون جينا كده، ده في وعي هو المتحكم في الموضوع ده. وفي ناس تقولك لا، ده في إله ده إله حي، وفي أشياء هو يعني أراد إن احنا نكون موجودين ليها، فمستحيل نكون مخلوقين كده عبثا يعني، ولكن أكيد في حاجة سامية جدا وراقية جدا وكبيرة جدا جدا جدا، بس احنا وراها لغاية ما نعرف فيها ايه، وهنمشي وراها وهندورها وهنلاقيها. وهم دول اللي بيعيشوا الجنة والمتعة في الدنيا وفي الآخرة. وفي ناس تانية حافظين متبرمجين، هو ربنا خلقنا علشان نعبده، يلا نعبده ازاي؟ على حسب بقى شريعة أهله، شريعة موسى، شريعة عيسى، شريعة محمد، استنباط كده حطناها له، اعمل كذا كذا كذا، فهو عمال يعملها ومش فاهم يعملها ليه، بس هو عمال يعملها وخلاص، وفاكر ان هو ده اللي مخلوق عشانه. ما اقولش الصح ولا غلط، انا بتكلم على اللي عمال يعمل وهو كده متبرمج. ففي انواع مختلفة من البشر. السؤال المهم بقى، انت فعلا جاي ليه؟ مخلوق ليه؟ ما ربنا خالق مخلوقات كتير قوي، اشمعنى انت؟ ما هو خالق شمس، خالق قمر، خالق ملايكة ما بتغلطش، خالق شياطين، خالق كلاب، قطط، حيوانات. اشمعنى انت وليه؟ فكر فيها كويس قوي. هشغل عقلك بيها شوية وهسيب عقلك مفتوح شوية علشان هجاوبك عليها بعد بالظبط أقل من 10 دقايق إن شاء الله. بس عايز أقولك هنا معلومة مهمة جدا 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 جدا. لما يبقى شاغل دماغك سؤال مصيري، احذر إنك تحط أي جواب سلبي. خلي بالك، معظم الأسئلة المصيرية إله الكون، وأنا يعني متأكد إن دي من أحد الأشياء السامية لإرادة الخالق، إنه يترك الإجابة عليها لمن يستخدم أهم نعمة معاه، اللي هي نعمة العقل والتعلم. لأنه خلقك عشان تشغل النعمة اللي اصطفاك بيها على سائر المخلوقات، فاللي مش هيستخدمها وقاعد مستني حد يقولها له عمره ما هيعرف لغاية ما يبدأ يستخدمها. لما يبدأ يستخدمها هيعرف. أول حاجة بقى
لما يطرأ السؤال في عقلك بتبقى انت مش عارف، فتلاقي عذرا، فتلاقي اجابات جات لك، اجابات جايه لك من اليمين، اجابات جايه لك من الشمال، او اجابات ايجابيه واجابات سلبيه. هتتبنى انهي اجابه؟ يعني ممكن حد يقول لك ايه ده، مش عارف يا عم والله، بص انا مش فاهم هو ليه عامل كده. يعني مثلا حد يقول ليه الألم والمعاناة اللي في الأرض دي؟ ليه الحروب والناس اللي بتموت اللي ملهاش أي ذنب دول؟ ليه بس بيعمل فينا كده؟ ده شكله إله سادي. استغفر الله العظيم يا رب. يعني طيب هو كده مش عارف، يعني ده افتراض عنده. هو سأل السؤال وسؤال صح جدا، ليه في حرب وناس بتموت وناس بتتعور وناس بتتألم في الأرض؟ وقام ساكت. السؤال كده 100% صحيح، لكن يقوم طالع بسرعة الشيطان عشان يسدها لك، عشان الجواب الصحيح ما يجيش. يقول ده شكله إله سادي بيستمتع بتعذيب البشر. خلاص حطيت الجواب ده، شكرا، اتوقف عقلك عن الإجابة. العقل أصلا كل ما السؤال موجود فيه من غير إجابة يفضل شغال وينمو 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 لغاية ما يلاقي الحل. يقوم بسرعة جاي الشيطان كبسهولك بأي حل سلبي، وده حل افتراضي، يعني لا حد يقدر يقول صح ولا غلط، ده افتراض بس افتراض سلبي. ممكن تحط افتراض تاني، ده ممكن يكون الإله عامل كده لحاجة أنا 1,000,000% هعرفها، أنا مش عارف هي إيه، بس أكيد إنه بيحبنا، وأكيد يريد لنا السعادة والمتعة، بدليل إن في ناس تانية عايشين سعادة، في ناس تانية عايشين في جنة واخدين من الرزق كل اللي هم عايزينه. ما الإله اللي خلق ده هو اللي خلق ده، هو في إيه؟ وبعدين يقوم سائل سؤال تاني، طب اشمعنى اللي عاش سعيد ده عايش سعيد ومستمتع، واشمعنى اللي عايش متألم ده عايش متألم؟ أكيد في إن ما برضو الخالق واحد، ما اللي خالق ده هو اللي خالق ده، وهو شايفهم الاتنين. طب هو خلى ده ليه كده وخلى ده ليه كده؟ فيبدأ عقلك يشتغل ويدور ويبحث. اللي بيعمل كده ده سؤال مصيري على فكرة، هيبدأ يوصل للأسباب اللي تخليه يعيش سعيد، يعيش مستمتع. وانت ماشي في الأسباب دي هتلاقي إجابات كتير جدا عمالة تجيلك وانت مش واخد بالك. وده هينقلنا للنقطة رقم 3 في حلقتنا. هل للكون إله؟ هل فعلا للكون إله؟ بصوا ده برضو سؤال يعني تابع للسؤال اللي قبل كده، احنا جايين منين وبنعمل ايه ورايحين فين. في الحتة دي برضو الناس انقسمت. في ناس قالت مفيش حاجة اسمها إله، تابع للسؤال الأولاني، احنا طفرة. وفي ناس قالت بصوا أنا لغاية دلوقتي مش عارف، يعني اللي قال مفيش إله بيسموهم الإيثيست أو الملحدين، مفيش إله. في ناس اللي بيسموهم الأجنوستيك أو اللي هم اللا أدريين، أنا لا أدري، أنا لسه مش عارف، أنا لسه في صراع. معقولة مفيش إله وأنا طفرة؟ ما هو في إشارات إن في إله، مستحيل يكون مفيش إله. فدول فئة تانية. في فئة تالتة، والفئة التالتة دي طلع منها كذا قسم. الفئة التالتة قالت أيوة في إله. خلاص كده يبقى فئة قالت مفيش إله، فئة ما تعرفش لسه شاكين، وفئة قالت أيوة في إله. الفئة اللي قالت في إله اتقسمت لكذا قسم. منهم قسم شكل الإله بمزاجه. فلو واحد شرير وقاسي بدأ ينسج لشعبه والأتباعه شكل الإله، واقف لك على الواحدة لو غلطت وديك في 60 داهية كده، ويعني لو عملت أي حاجة صح ينساها لك، وأول ما تعمل غلطة مصيبتك مصيبة، وإنك ممكن تكون كل حياتك زي الفل وتغلط غلطة وتموت عليها تبقى جهنم ويصل المصير. ده شكل تاني إله رايق، ده بشكلهم. ناس بقى سايبينها فرطة كده والدنيا عايمة، فيلا ده ربنا جميل، ده حلو، ده زي الفل، ده انت كل حاجة، بس انت يعني طالما انت قلبك هنا زي الفل اعمل اللي انت عايزه. عوموها قوي، يعني خلوا الدنيا كده يعني بطاطس خالص. وفي ناس تانية بدأت تبحث عشان تعرف الصح من غلط والمعلومات الحقيقية من المعلومات المكذوبة، فبدأوا يبحثوا لغاية ما يعرفوا الإله منه نفسه مش من البشر. وهنا عايز أقول لكم مفاجأة مهمة قوي قد تكون صادمة لبعض الناس. صدقني معظم اللي بيؤمنوا بالإله
لا يعبدوا الإله الحقيقي، وإنما بيعبدوا الصورة الذهنية التي وضعت لهم من أهلهم عن الإله. يعني إيه الكلام ده؟ يعني هو صغير بابا وماما حطوله شكل محدد عن الإله، فهو بيعبد الصورة دي، مش بيعبد الله الحقيقي أو الإله الحقيقي، لأنه لم يبحث لكي يكتشفه. اللي بيبحث عن الإله لكي يكتشفه ستصيبه القشعريرة والخشية الحقيقية، اللي هو الخوف الحقيقي من الله. وزي ما قلت لكم قبل كده في كذا حلقة من الحلقات، الخوف شيء والرعب شيء تاني. معظم اللي بيتكلموا عن الإله مسكوا في حتة الرعب عشان مش فاهمين المعنى النفسي أو الفرق ما بين الرعب والخوف. وبالتالي اللي بيكتشف الإله صح بيبقى في حالة من الاستمتاع والحب والخشية لهذا الإله، بيعرفه بجد وبيبقى حسه في كل حركاته وسكناته في طول الوقت. وهم دول برضو زي ما قلت في الجزء اللي فات اللي بيعيشوا الجنة على الأرض وبيدقوها. وخلي بالكوا في منهم ما يعرفش حاجة عن الكتب السماوية ولا سمع عنها، أو سمع عنها كلام غلط فنفر منها لأن اتقدمت له بشكل سلبي أو بشكل خاطئ. ولما أجي الجزئية دي كمان بتفصيل أكتر في الحلقات الجاية هوضحها، لأن يمكن الحلقة الجاية ولا بعدها هتكلم عن الكتب السماوية من البداية، هقول لكم مفاجآت فيها كبير. يمكن أول كتاب سماوي عندي نسخة منه هطلعها لكم، أو يمكن عشان ما أكونش بقى أجزم يعني أول كتاب يقال إن هو كتاب نزل من زمان قوي هوريكم نسخة منه، هقول لكم بعض المعلومات منه وإزاي هتتأكد وهتكتشف إن كل الكتب بلا استثناء من نفس المصدر، ولكن لأن دخل فيها بعض الحاجات البشرية أو الترجمات أو الكلام ده فالصبغة البشرية دخلت فيها. المهم بس نرجع لموضوعنا. وبالتالي إما إن الإنسان يكون بيقول مفيش إله ودي مرحلة من المراحل، أو بيقول أنا لا أدري ودي مرحلة، أو بيقول في إله ولكن سايب نفسه للأفكار اللي جايه له من الآباء والأجداد، ودول بعضهم بيبقى عايش في جحيم ولخبطة كتير، ومنهم اللي بيبعد ويقول لا مفيش إله عشان يريح نفسه. لأن معظم الشيطان على فكرة عمال يلعب، وهقول لكم بعد كده قصة الشيطان جاية خلاص بعد شوية، أنا عارف شوقتكم كتير بس جاية بعد شوية، بس أنا عايز أخدها بس بالترتيب. فدايما اللعبة الأساسية اللي حاصلة من الشيطان إزاي تخليك تبعد عن المعنى الحقيقي للإله علشان تفضل تدور أو تشغل عقلك فترتاح. اللي مش بيشغل عقله هو اللي بيتعب، اللي بيشغل عقله بيستمتع. وركز كويس قوي، لو بدأت النهاردة تشغل عقلك وتحاول تبحث عن الإله بوعي ستستمتع، وهتبقى في لحظات استمتاع أثناء السعي. اللي مستني الناس بيكون في حالة قلق وفي حالة توتر لغاية ما يجاوبوا عليه، فده بيعيش دايما قلق وتوتر. قد تقفز في ذهنك فكرة بعض الناس بيقولوها بلا وعي للأسف الشديد، أحترمهم ولكن أختلف معهم كليا وجزئيا. يقول لك معلومة تقول إن ربنا عرفوه بالعقل، يقوم بعض حبايبنا يقول لك لأ ربنا ما عرفوهوش بالعقل، ربنا عرفوه عن طريق الرسل. ده بصوا مع احترامي للجميع أنا ما بحبش أقول أسماء عشان أخبط في الوعي أو في المعنى ده أو في الفكر براحتي. ده واحد متبرمج اللي يقول لك، ركز كويس قوي، اللي يقول لك ربنا ما عرفوهوش بالعقل ربنا عرفوه بالرسل، تعرف انه عمره ما فكر عشان يبحث ليكتشف الإله، بيتبرمج. ليه؟ لأن ربنا ادانا العقل وعرفنا عن نفسه بالعقل بمنتهى البساطة. يعني ايه الكلام ده؟ لو رجعت لورا قوي هتلاقي كان في بشر ما يعرفوش الإله، فربنا أرسل لهم رسول. الرسول بقى جه وقال لهم إني رسول من عند الإله، قالوا له آمنا، يبقى ساعتها عرفوه بالرسل. لكن لا، ده الرسول كان بيجي يقول لهم شايفين السماوات مين اللي عملها؟ فشغال قال لهم الله الله ايه ده؟ شايفين الليل؟ شايفين النهار؟ شايفين الشمس وهي بتجري؟ شايفين كذا؟ مين اللي عمل الكلام ده؟ فشغلوا عقلهم، ايه ده؟ تصدق فعلا ده اكيد في قوة وراه. شفتوا اللي حصل كذا، شفتوا جسمكم بينمو، شفتوا، يديلهم افكار ويسيبهم. بعد شوية يقوم الله مديله علم سابق عصره،
علم سابق عصره غير موجود في العصر. يقوم الشخص يستخدم هذا العلم اللي ربنا مسميها آية أو دليل لأن في إله. يوم الإله جاي، يوم الرسول بقى جاي لهم بالآية دي اللي بعض الناس بيسموها معجزة. إيه ده؟ أنت إزاي عرفت تعمل كده؟ يقول لهم في إله هو اللي عنده كل القوة وهو القادر على كل شيء، والدليل إنه ادالي هذه المعجزة، فعقولهم بتشتغل. إيه ده؟ مفيش حد يعرف يعمل كده. يبقى فعلا شكله من عند هذا الإله. يبقى أول خطوة كان بيعملها الرسول إن بيثبت لهم بالعقل إن في إله، بالعقل. تاني خطوة كان بيعملها الرسول إنه بيثبت لهم بالعقل إن هو رسول من عند الإله. لما بيقتنعوا بالعقل بقى ساعتها كان بيجيب لهم تعاليم الإله. هنا بقى مش فاهمها مش مشكلة، طبق وبعد كده تفهم. يعني لو انت فعلا قالك مثلا صلي وانت مش فاهم ليه، طب طبق بس وهتشوف. صوم، طب انت مش فاهم ليه، طبق وهتشوف. بس انت خلاص اتأكدت ان هو في إله وان ده رسول فعلا من عند الإله، ابدأ بقى نفذ هذه التعليمات وهتلاقي الدنيا بقت جنة وانت ماشي فيها خطوة بخطوة. يبقى ربنا عرفوه بالعقل ولا بالرسالات؟ بالعقل، لأن دي النعمة اللي ربنا اداها لك. لأن لو ما كانش ربنا عرفوه بالعقل كان ربنا بقى أرسل للحيوانات بقى، للبقر وللغنم وللكلاب وللقطط. ما خلاص بقى ما فيش عقل، يعملوا كذا كله وراه. يبقى ايه فايدة العقل؟ عشان كده هو من أهم النعم اللي ربنا اداها لك. أنا بصراحة من وجهة نظري، مع احترامي لكل من يلحد، وخلي بالكوا من حقك تعدي في أي مرحلة واوعى حد يخوفك، لكن من الخطر انك تبقى في مرحلة ما فترة طويلة. يعني ايه الكلام ده؟ يعني من حقك تعدي في مرة من المرات على مرحلة الإلحاد، من حقك. يعني مش بقولك انها صح، بس حقك. انت عايز تعرف لا مفيش إله واقتنعت ان مفيش إله، ده حق من حقوقك اللي ربنا مديهولك، مش هيموتك فجأة. بس ما توقفش، افضل دور. ولو بحثنا في تاريخنا هتلاقي معظم الناس اللي عدوا على المرحلة دي وفضل يدور لما اكتشف الإله صح، ده الجنة صح، وعرف المعنى الحقيقي لحياته صح. اوعى تقف لو وصلت المرحلة دي، لأن بعض الناس عاملين فيديوهات اليومين دول بقى بيشككوا الشباب والكلام ده عشان يوصلوهم المرحلة دي ويسيبوهم. خليك دور. لو انت في مرحلة برضو لا أدري، ما تنامش، افضل ابحث واقرأ من رأي ده والرأي ده ودور واسمع لآراء من هنا وآراء من هنا. اسمع لآراء اللي بيقول ما فيش إله، واسمع لآراء اللي بيقول لك في إله. خلي بالكوا كمان تاني، الناس اللي متبرمجين اللي اتحفر لهم من صغرهم ان في إله، اللي بينهاك عن التفكير، بيقول لك اوعى تسمع للملحدين لانهم هيشككوك وهيرعبوك. اوعى تسمع، لان هو نفسه مش عارف يرد، هو بيخاف. هو بيسمع كلام من ايه منطقي يتخض اصلا، لانه ما عندوش جواب، هو متبرمج. الانسان بقى اللي مفكر صح وعدى على كل الاسئله دي وقعد يدور واكتشف الاله بوعي، بيبقى عايش مطمئن. بل بالعكس، والله العظيم وهدقوها، كل ما يلاقي سؤال لحد ملحد او حد من اللي بيشكك بيبقى ممكن يبقى سؤال فعلا منطقي. والله فعلا السؤال ده منطقي، ما جاش في دماغي قبل كده. يقوم يبدأ يدور عليه ويدعي ربنا يهديه الإجابة، تقوم الإجابة جايه له، يقوم يرتقي في الوعي أكتر ويتطور أكتر، فتزداد متعته أكتر. اللي متبرمج بيشك ويتلخبط ويبقى عايش لأنه متبرمج وبتكلبش، فعايز يخرج بسرعة، عايز يتحرر من الكلبشة دي. المرحلة الثالثة بقى مرحلة الإله، برضو ما ينفعش تقعد كتير. ايه؟ ما ينفعش اقعد كتير؟ ايوه، كل شوية قول ممكن يكون عندي معلومة عن الإله غلط، أنا هبحث في كتابه تاني وهتأمل تاني وهدور تاني. اللي بيعمل كده هتلاقي معرفتك بالله وقدر الله عندك كل سنة بيزداد وبيزداد وبيزداد. وكل ما قدر الإله يزداد جواك كل ما هتحقق حاجات عمرك ما كنت تتخيل إنك تعملها في يوم من الأيام. حلو كده؟ يبقى فكر بهدوء. أنا عن نفسي مؤمن أن هناك إله يحكم هذا الكون، وأن هذا الإله يريد لنا اليسر والسعادة والمتعة. وأؤمن بحكم تخصصي في علم النفس أن المتعة أهم غايات وجودك على الأرض. وعشان كده كل الرسل
اللي كانوا بيجوا للبشر زمان، كان أول حاجة عشان يدعوهم للإله كان بيقول لهم الإله اللي بيرزقك ويعيشك في جنة وبيجيب لك وبيسوي لك، عشان يديله متعة، عشان يعرفه لما يستمتع ويغطي الاحتياجات الأساسية بتاعته بيبدأ يدرك بقى الغاية من وجوده. خلي بالكم، مش ربنا قال لنا ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة؟ ما ينفعش تدخل على حد فقير ولا حياته ملخبطة ولا مش عارف يعيش وتقول له في إله وهيدخلك الجنة والجنة في الآخر وأؤمن بيه بس وهتبقى زي الفل والدنيا، وتسيبه كده وتكلمه في كلام معنوي مش ممسوك. ده أسلوب نفسيا هيخليه ماشي، هيتبرمج خلاص أوكي. وفي ناس لغاية النهاردة متبرمج كده وعايش حياته جحيم، مش لاقي حاجة بس هو متبرمج إن أنا خلاص أنا عايش كده فقير ومتلخبط وفي الجنة في الآخر. أول درجة من درجات الدعوة إنك لازم تعلم الشخص إزاي يعرف ياخد قوت يومه ويعرف يلاقي رزقه ويستمتع ويلاقي متطلبات حياته عن طريق الإله الأول، ماديا يمسكها، يجربها بحاجات عملية، يجربها بحاجات ملموسة، يجرب عشان يلاقي نتائج يعيشها ويمسكها. بعد ما يلاقي النتائج ويمسكها وتلاقيه عارف يعمل بيزنس، عارف يكسب فلوس، عارف ياكل، عارف يلبس، ابدأ ارتقي معاه بقى. هو انت معقولة تكون جاي عشان كده بس؟ تعالى للي أعلى وللي أعلى لغاية ما توصل لأعلى درجات اللي هنقولها في الفقرة من الفقرات الأخيرة إن شاء الله. انت هنا بتعمل ايه معايا؟ خطوة بخطوة. فانت الأول محتاج تعرف الأساسيات اللي تعيشك سعيد، ثم ترتقي إلى ما بعد كده. لأن يمكن هقول لكم حتى على السريع كده، معظم الناس في الحياة دلوقتي عايشين في مرحلة الفقر، اللي هو محتاج حاجة يبقى فقير. لو لسه محتاج زوج يبقى فقير، محتاج ابن يبقى فقير، محتاج فلوس يبقى فقير، محتاج لبس يبقى فقير، محتاج تبقى هادي ومستمتع وتعرف تسافر تبقى فقير. كل دي اسمها فقر. فمعظم الناس بيفكر ان انا هشتغل عشان ابقى غني. يعني بعض الناس دي بنسميها عقلية الفقير. شوفوا كنت عملت لكم حلقة زمان عن الفقر والغنى، اتكلمت فيها عن بعض السيكولوجيات دي. فالفقير بيفكر انه ايه؟ ان هو انا بشتغل عشان اجيب فلوس. فتلاقيه قاعد يفكر هو الغني ده ما هو معاه فلوس كتير بيشتغل ليه؟ ولا تلاقيه مثلا ساعات بعض الستات تقول ايه؟ ما هو انا لو عرفت اتأقلم واعيش حياتي كده كأن مفيش جوز او زوج هتجوز ليه؟ دي اسمها عقلية فقير، لانه لسه بيبحث عن احتياجه. ففاكر بقى ان انا لو اشتغلت وبقى معايا فلوس كتير هبلطج بها وهديها سفريات وخمر ونساء وهجري واعمل وخلاص بقى، لانه لا يزال في مرحلة وعي قليلة. لكن اول ما بيغطي احتياجاته بيبدأ يكتشف ان للحياة معنى تاني خالص. ويمكن معظم الناس اللي في الوعي الادنى ده لما يكون معاه فلوس كتير ولسه مش فاهم هو عايش ليه، والله بينتحر. بيبقى عايش اتعس حياة، بيبقى عنده كل حاجة ولكنه لسه لم يرتقي بوعيه، خلص كل اللي هو عايزه وخلاص. فايه ده وانا جاي ليه؟ فيبدأ بقى يتخنق ويتضايق، اصل حبيبتي سابتني، اصل ما اعرفش مين عملني، اصل شعري ابيض فيه شويه، يبدأ يكتئب من اتفه الحاجات، يوم في الاخر منتحر. ولو جيت تبص قصه انتحاره تلاقيها عبيطه جدا، تافهه جدا، لانه ما عادش واعي ولا عارف هو بيعمل ايه. فانا زي ما قلت لكم بقى من وجهه نظري مؤمن تمام الايمان ان هناك اله حق هو الذي خلق هذا الكون، ولكن أؤمن أن نسبة كبيرة جدا من الناس لسه لم يفهموا هذا الإله الحق ولا زالوا في مرحلة وعي متدني، إلا من رحم ربي. ويمكن إن شاء الله الرحمن الحلقات دي خطوة بخطوة هتوصلك الصورة دي. هقول بقى كلمة يعني يمكن أنا هقول والله بحب وبكل يعني إخلاص ومودة للناس اللي في مرحلة الحاد مثلا بيقولك مفيش إله. هقول له لو انت اعتبرت ان مفيش اله يبقى انت طفرة، زيك زي القطة، زيك زي حتة رمل. ما انت طفرة، ما هو في انفجار حصل وحصل معادلات كيميائية فحصلت طفرة، فانت بقى طفرة مالكش اي قيمة، طفرة وهتختفي في الاخر. فانت بتحقر نفسك من حيث لا تدري، بتعتبر نفسك زيك زي اي حتة زلطة تكونت نتيجة تعاملات وتفاعلات كيميائية. فإذا أنت ارتضيت أخي وحبيبي الملحد إنك تكون زيك زي الصخرة أو زيك زي حتة رمل
أو زي حتة حاجة اتكونت بفعل معاملات وتعاملات كيميائية وانت راضي تبقى كده، انت حر. ولكن ده في انتقاص جدا لكينونتك للقيمة والتكريم الكبير اللي الإله اللي خلقك عشانه. إذا أنت عاوز ترضى بكده براحتك. إذا أنت لسه عايز تفكر تاني وتعرف إيه قيمتك الحقيقية وإيه كينونتك وإيه التكريم اللي أنت المفروض تبقى عليه بجد، تابع باقي الحلقات دي إن شاء الله عشان تعرف مزيد ومزيد معلومات. وفكر برضو وشغل عقلك واستفتي قلبك، وإن أفتاك الناس وأفتوك. النقطة اللي بعد كده: كيف علمت الملائكة أن الإنسان يفسد في الأرض ويهلك الحرث والنسل؟ اسمحوا لي أنا هبدأ من الجزئية دي، وأنا تعمدت هاخدها يعني لما الملائكة قالت أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. أنا هاخدها من القرآن لسبب ما، وهشرح لكم إن شاء الله الرحمن لما أتكلم في حلقة الكتب السماوية أنا ليه عملت كده. ده لا يعني انتقاص من أي كتاب، ولكن هتفهم المعنى بعدين في الحلقة الجاية إن شاء الله أو اللي بعد الجاية. الملائكة بتقول أتجعل فيها من، يعني الذي يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. ده كانوا بيستفهموا مستغربين، وأحيانا بعض علماء اللغة بيسموا ده استفهام استنكاري معايا. قد بعض الناس يقولك لا ما يصحش نسميه استنكاري. المهم ان هو مستغربين مدهوشين. انت يا رب هتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. السؤال المهم هنا، هو الملائكة بتعرف الغيب؟ هم ليه قالوا كده؟ وعايز بس اقولك هنا معلومة مهمة قوي. اي كلام في الغيبيات يعني مفيش مخلوق سيستطيع ان يزعم ان هو صح 100% طالما ليس هناك نص واضح الدلالة وصريح الدلالة بيقول المعنى ده. فأي كلام في الغيب يحتمل 50% أنه يكون صح و50% أنه يكون غلط. المهم أن الرأي الغيبي لا يتعارض مع نص واضح صريح الدلالة. عشان كده قلت في الحلقات اللي فاتت وبكرر تاني، اسمعوا الحلقات الأولى، ال4 حلقات الأولى عشان تكون مركز بقى أنا بقول إيه. الآيات المحكمة والآيات المتشابهة. ما ينفعش تقول رأي يصطدم مع آية واضحة الدلالة محكمة. فدايما كده لو لقيت الرأي غيبي ولكنه متماشي لا يتعارض، ماشي، ايه المشكلة؟ لكن تعارض بوضوح، لا، هنا في وقفة، ممكن تبعد عنه ولا تأخذه. طب ممكن يكون الرأي يتعارض مع رأي بس انت متبرمج على الرأي ده، لا. يعني هديكم مثال بسيط جدا وخلي بالكم منه كويس قوي. زمان عشان كده قلت لكم في حلقة من الحلقات، الدين هو النص، فهم البشر للنص مش دين. يعني ايه الكلام ده؟ بعض الناس زمان لما شافوا الآية الكريمة بتقول بسم الله الرحمن الرحيم ويعلم ما في الأرحام، ففسروها بوعيهم القديم إن مستحيل أي حد يعرف ما في الأرحام إلا الله. هي الآية بتقول كده؟ الآية بتقول يعلم ما في الأرحام، لكن الآية ما بتقولش ما حدش هيعرف ما في الأرحام إلا الله. ده فهمهم هم، وفضلوا متبنيين هذا الفهم سنوات طويلة لغاية ما العلم الحديث اكتشف الترددات واكتشف التصوير ما في الرحم والسونار اللي بالألوان والكاميرات، وبقوا بيستطيعوا معرفة جنس الجنين في الرحم. فالناس اللي كانوا بيتبعوا الموروث مش القرآن أو الكتب السماوية اتزلزلوا وخرجوا من الدين منهم إلا اللي فكر وشغل عقله وانتبه إن ده رأي بشر. عشان كده هتعرفوا الحكمة اللي بعملها دايما، أنا بنسف بقوة في موضوع الموروث. أنا لو ركزتوا كده هتلاقوا معظم كلامي عن الموروث ببين لك الموروث بشري، ممكن يكون فيه غلط ممكن يكون فيه صح، فانتبه. إياك إنك تعتبره هو الدين، لأن شفنا بلاوي حصلت في الحياة والأشخاص والبشر من اعتباره الكلام ده هو الدين، فلو طلع غلط بيتشك ويتزلزل الدين جواه. ولكني بأكد لك أو ببين لك إن هو مش الدين، ده رأي، يطلع غلط يطلع صح براحتك. طبعا بقى الناس اللي مش فاهمة بيهدم في الدين هم دول المشكلة، لأنه بيعتبر الموروث دين. وبالتالي أنا قاصد من زمان ومركز قوي أفصل في عقلك معنى الدين عن آراء البشر، عشان ما تجيش في يوم تتزلزل ولا تشك ولا تتلخبط.
لما يتزلزل رأي بشر ارميه، مش مشكلة، مع احترامي للبشري، الرأي مش مشكلة، في رأي غيره. هديك مثال تاني. بعض الناس مثلا كانوا بيقولوا الآية الكريمة يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء ذكورا ويجعل من يشاء عقيما، كانوا فاهمينها ان ربنا هو اللي بيحدد بس الذكور والإناث، ولا يمكن أي بشري على وجه الأرض أن يستطيع تحديد الموضوع ده. والعلم الحديث النهاردة لما اتطور استطاعوا دلوقتي ممكن الأب والأم يحدد جنس الجنين بنسبة نجاح رهيبة جدا. وطبعا حبايبنا بقى أتباع الموروث حرام وازاي، في ايه يا راجل، انت فاهم غلط. المشكلة بقى، يمكن أنا مرة كان في عالم استضفناه في مصر 2007 2006 حاجة زي كده مع أحد الأطباء الكبار جدا في مصر في الاي في اف أو في الأجنة يعني. فكان عندي فضول أعرف هم بيعملوا كده ازاي، يعني ايه بيحددوا جنس الجنين. اللي مش فاهم بيقول لك اعوذ بالله استغفر الله انت تحارب الله. حارب مين يا عم؟ هو ربنا لو هو اللي بيريد الذكر كان قدر مخلوق يختار ذكر او يختار انثى؟ انت مخك فين؟ لو دي من اختصاص ربنا كان قدر بشري في الارض يعملها اصلا. ولكن طالما في بشر قدروا يعملوها يبقى انت فاهم الايه غلط. فما تتمسكش بالفهم القديم بقى وتلخبط ناس وتزلزلهم. فالناس شكت، ما هو بقدر اهو اروح واختار، فشكوا في الدين بسبب الرأي مش بسبب الآية. فلما سألنا الدكتور إريكسون ساعتها اكتشفنا ان في طريقتين، طريقة من المدرسة الشرقية الصين واليابان والمنطقة دي وكوريا وكده، ومدرسة الغربية أمريكا وأوروبا لها طريقة تانية. ايه هي الطريقة؟ طريقتين بمنتهى البساطة. أول طريقة اللي هي المدرسة الغربية الأمريكية، اكتشفوا قعدوا يحللوا بيبحثوا بيعملوا بأمر ربنا وبينظروا في أنفسهم، لقوا ان الحيوانات المنوية في منها حيوانات حاملة لصفات الأنوثة وحيوانات حاملة لصفات الذكورة. أنا هحاول أبسط قدر الإمكان عشان تبقى صورة واضحة. خلاص كده الاتنين موجودين اهم. قعدوا يبحثوا في خصائص الحيوانات المنوية الحاملة لصفات الذكورة والحيوانات المنوية الحاملة لصفات الأنوثة، ويبحثوا ويدوروا ويجربوا لغاية ما اكتشفوا اكتشاف بسيط جدا جدا، ويمكن أدق وأخطر المعلومات أبسطها. دايما بقول للناس في كورسات كده، أدق وأغلى أنواع المعلومات والمعلومات اللي بتعمل طفرات جدا جدا وبتفيد الناس هي أبسطها، بس اللي يعرفها بقى، اللي يشتغل عليها عشان يعرفها. فاكتشفوا إيه يا باشا؟ إن الحيوانات المنوية الحاملة لصفات الذكورة أشد قوة ومثابرة من الحيوانات المنوية الحاملة لصفات الأنوثة. قاموا عاملين إيه؟ قاموا جايبين أنبوب وحاطين فيه زلال بيض تقيل، مادة زلالية كده شبه زلال البيض، بيتقلوها أكتر بيخلوها كثيفة، أنبوب طويل كده، ويقوم واخد شوية حيوانات منوية حاططهم في الأول وسادد، ويقعد يتابع الأنبوب لغاية ما ياخد من الحيوانات المنوية اللي وصلت للآخر. الحيوانات المنوية التي استطاعت أن تصل إلى آخر الأنبوب بنسبة تتعدى 70% ذكر. الحيوانات المنوية اللي فضلت في الأول خالص ومش قادرة بقى وبتنهج بسرعة وبتتعب وبتقف هي الحاملة لصفات الأنوثة. يقوم واخد حيوان منهم وحقنه في البويضة. ايه المشكلة في كده؟ علم ربنا اداهولنا والموضوع بسيط جدا. في ايه؟ علم واداهولنا وبنسب نجاح تتعدى 70%. ده على المدرسة الغربية. مدرسة شرق آسيا أنا مش فاكر دقة المعلومة عشان كانت من زمان قوي، اكتشفوا نفس الفكرة بس في الرحم، إن رحم الأنثى لو قلوي بيأثر على حد منهم، مش فاكر كان إيه، يا الذكور يا الإناث. فلو قلوي بيخلي الإناث أنشط، ولو حمضي بيخلي الذكور أنشط، أو العكس مش فاكر. المهم، فقبل ما الأنثى تحمل لما يكونوا خلاص بقى ناويين يخلفوا، يقعدوها فترة من الزمن مش عارف قد إيه بقى، كام أسبوع، تاكل أكل بيخلي الرحم حمضي، وبعدين يحصل الجماع. فالآن الرحم حمضي بيعرقل واحد منهم وبينشط التاني، فيبقوا عارفين بنسبة كبيرة جدا الجنس هيبقى ايه. ولو عايزة الذكر الجنس التاني بتاكل أكل معين لفترة معينة يأثر على الرحم، وبالتالي يأثر في الجنين. واتضح بعد كده ان الآية بتقول يجعل من يشاء
يشاء هنا في جزء منها يعود عليك انت. ربنا مدي لك مشيئة، لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. هو مديك مشيئة أصلا، وبالتالي يهب لمن يشاء ذكورا. يلا خد يشاء بمعنى أنا شئت. ممكن حد يشاء ذكور فيدعي ربنا من قلبه فربنا يديله، زي سيدنا يحيى مثلا، زي سيدنا زكريا ويحيى. ما هو شاء اهو، وأخذ بأحد الأسباب اللي هو الدعاء. شاء ولا ما شاءش؟ ما هو شاء ودعا ربنا. في حد تاني شاء بالعلم، ايه المشكلة يعني؟ ويجعل من يشاء عقيما. يشاء دي معناها قاعد ما يعملش حاجة. خلي بالك، يشاء ويمكن اتكلمت عنها في كورس اسمه قوانين الاستحقاق، المستوى رقم 4. يشاء مش معناه انك عايز او ترغب، لا. ممكن يكون طالب قاعد نفسه ينجح ويتمنى النجاح ولكنه ما بيذاكرش، عمال يلعب. ده اسمه شاء الرسوب. من لا يأخذ بأسباب الشيء شاء الضد. عشان كده يمكن قلتها في قاعدة من القواعد: إن لم تشأ الخير وتسعى إليه فأنت الآن تشاء الشر وتسعى الآن إليه. ده قانون الكون، مهم تبقى عارفه. إن لم تشأ الغنى والوفرة المالية وتسعى إليها فأنت الآن شئت الفقر وتسعى إليه. فحد قاعد كده، هو ربنا خلقني عقيم وأنا هصبر بقى وقاعد يا رب كده. مين قالك؟ يبقى أنت شئت العقم، خليك. واحد تاني شاء العقم، مش هتجوز. ما هو شاء اهو، ما لو عايز يتجوز هتجوز، مش هتجوز. هو شاء العقم، مش عايز. في حد النهارده متجوز ويقول له اوعي تخلفي، ما هو شاء اهو. المشكله مش هيخلف، هو شاء. يعني تخيل كده مثلا، واحد قال انا مش هتجوز، هو شاء اهو، هيقوم مخلف يعني؟ ما ربنا هيعمل له مشيئته. مش انت شئت ما يجيلكش، انت حر. احد اوامر مشيئه ما يتجوزش، احد اوامر مشيئه يعمل عازل عشان ما يخلفش. زي ما كتير جدا من المتجوزين عايزين ينظموا النسبه، ما بيقعد فتره من فترات ما لا يشاء، وبالتالي بياخد بالاسباب عشان ياخر الحمل. وكل اساليب منع الحمل دي كلها ما هي مشيئه عدم الخلفه. ايه المشكله؟ علم ربنا مديهولنا معايا، وده لا يتعارض مع مشيئه الله. يعني عشان كده بتكلم فيها في تفصيل موضوع تاني ان شاء الله، عشان بس ما حدش يقعد يمسك بقى الناس اللي بتحب تصفي ميه العكره. الحق بيقول لك لا شاء، سيبهم بس. الناس كده بتحب كده قاعدين ايه، يمسكوا الكلام من النص، ما يفهمش المعنى ويفهم بمزاجه فهم عقيم مريض ويصدروا الناس او بيهاجم بيه. يبقى مهم جدا تبقى واخد بالك بقى ان مش لازم الاراء القديمه تبقى هي الاصل. تعال بقى نرجع كده. مش ربنا بيقول لنا قل سيروا في الارض فانظروا كيف بدأ الخلق؟ ايه، نسير في الارض فننظر كيف بدأ الخلق. والله. عشان كده في علماء كبار محترمين ساروا في الأرض فاكتشفوا أحافير بقالها مئات الآلاف من السنين متطورة أعمار معينة، وساروا في الأرض واستطاعوا اكتشاف قياس الأعمار بمنتهى الدقة، واستطاعوا اكتشاف إيه اللي قاعد يحصل بالظبط وكيف بدأ الخلق. خليني بس قبل ما أتعمق في دي أعتذر لك، وزي ما أقولك قد يكون الكلام اللي جاي صادم، لا تفهموا بمعنى سلبي وخدوا بالراحة كده. العلماء اللي بحثوا في الأرض ليعلموا كيف بدأ الخلق اكتشفوا إن في فترات من الزمن طويلة جدا قعدت تتطور فيها الحياة لغاية ما ظهر الشكل الأخير اللي البشر عليه الآن، البشر اللي احنا عارفينهم بالشكل الحالي. فهم بحثوا في هذه المعلومات. فالمشكلة اللي حصلت إن لما قدموا هذه المعلومات، بعض حبايبنا سامحهم الله اللي خدوا من الموروث إن أول واحد خلقوا الرب هو الإنسان، وفهموها كده بقى، فهموا إن ربنا جاي صح يا رب، يعني مش عايز أشبه يعني بس عشان الصورة تبقى واضحة. يا ملايكة أنا هخلق واحد وهيبقى خليفة، يلا شوية طين وخلقوا بشكل إنسان، هوب نفخ فيه بقى بني آدم، هو ده أول إنسان. إيه ده؟ هم فهموها كده، مع إن مفيش ولا نص بيقول كده خالص، بل بالعكس النص بيقول فإذا سويته ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. ثم دي ممكن يكون في بينها سنين، ثم مش معناها دلوقتي تك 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 لحظية أو آنية، لا بالعكس. يعني بصوا على الآية دي كده، هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة
ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل. بقية الآية بقى أهو، ثم ما بين كل ثم والتانية سنين. يعني الآية 5-6 كلمات بتتكلم عن 70 سنة، أو من أيام مثلا نوح شوف كام سنة. ثم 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 ثم. وبالتالي لما إله الكون بقى بيتكلم والآية فيها ثم، مين قالك إن ثم يعني دلوقتي مرحلة لحظية؟ يعني ممكن ثم دي تبقى فترة طويلة جدا. وبالتالي مهم تبقى مركز في الحتة دي. عشان كده يعني لو تعمقنا وتحررنا الدقة بقى، أول حاجة اتخلقت خالص في المراحل بتاعتنا هي النفس. أول حاجة اتخلقت هي النفس. ربنا خلق النفس، والنفس كيان لا يرى وكيان مخلوق. يعني يمكن مش هوضح قوي دلوقتي بس هعدي عليها بسرعة كده. عارفين كلمة جان في القرآن معناها الذي لا يرى. فالجان هو اللي اتخلق الأول، وأن النفس يعني النفس كاسم. عارف لو أنا النهاردة جبت لك واحد الشخص ده شغال في المخابرات والشخص ده قاعد معانا مش باين، فهو إبراهيم بس جان. جان يعني إيه؟ يعني هو غير مرئي، هو بيعمل إيه ولا الهدف من وجوده إيه، ولا يعني مستخبي مش باين، ده يبقى اسمه جان. معايا كده؟ فالنفس هي اللي اتخلقت الأول وصفتها انها مش باينه ومش مرئيه، ده جان، مخلوقه من مارج من نار. حلو كده؟ انتبهوا كده بقى، ربنا خلق النفس الاول، وفتره النفس بتتكون وتاخد المرحله بتاعتها، وبعد كده ربنا برمجها على الايجابي والسلبي، ويعني هداها النجدين. كل ده اتبرمج وبقى جانب فيها جانب سيء شيطاني، خلاص كده، اللي بقى من نار، وجانب فيها ايجابي ملائكي. كل ده في النفس لسه بتتكون لغاية ما حصل. عارف لما أجيب ثمرة واسيبها تقعد تنضج وتنضج لغاية ما توصل لأن كل معاييرها اكتملت، بنسميها استوت. فالاستواء يعني استوت. ممكن بقى ثمار بتستوي في يوم، في ثمار بتستوي في 5 أيام، في أسبوع، في شهر، على حسب نوع الثمار. في ثمار أطول على ما تستوي. حلو كده؟ فالنفس استوت. إيه اللي حصل؟ يحصل الصورة، ولقد خلقناكم اهو ثم صورناكم. فايه اللي هيحصل بقى؟ يبدأ الجسد يتكون، ويتكون بشكل معين، وياخد له فترة بشكل معين. بعد ما الشكل ده يتغير ويتغير ويتغير لغاية ما ياخد افضل شكل واحسن شكل، وكل اللي فيه من رتوش واشياء لا تتناسب مع الهيئة الاخيرة اللي ربنا يريدها تختفي، بقى شكل صورة اهو. يعني انت ممكن تقول لي ان النظرية اللي اكتشفها العلماء اللي بيسموها نظرية التطور او داروين، وبمناسبة معظم اللي بيهاجم نظرية داروين حاجتين: واحد ما قراهاش اصلا وسمع كلامه بيهاجمه، 2 فاهمها غلط. يعني اللي فاهم داروين يقول لك الانسان مخلوق من قرد يبقى احنا اصلا قرد، ده تحقير لينا. هو مش كده خالص، هي مش كده نهائي. ولكن يمكن على فكرة برضو مش داروين أول حد عملها، ده علماء مسلمين قالينها. يعني كتاب الحيوان للجاحظ متكلم عن الموضوع بتاع التطور، وإخوان الصفا متكلمين، أخدناها زمان لما كنا في الجامعة في علم النفس، وعلماء كتير جدا قبل داروين متكلمين في موضوع التطور ده. وحتى بيسمى بعض الحاجات التكيف، ان كل ما اي حيوان او مخلوق بيتحط في ظروف معينه قد تكون قاسيه او خفيفه، بيبدا يحصل تغيرات شكليه فيه عشان تتكيف مع البيئه اللي هو عايشها والحياه اللي هو عايشها. فده بيسموه تكيف، تطور، نوع من التطور ولكنه خفيف. معايا كده؟ لما تكون بقى بتقرا صح، ويمكن اقرا الكتاب بتاع داروين اللي هو The Origin of Species اللي هو بيتكلم عن اصل الحياه، ووعيت ايه المقصود بيه، هتفهم ايه المعنى اللي يقصدوه. من خلال بحثهم لقوا كمية رهيبة جدا من التسلسلات حصلت قبل ما يحصل استواء، قبل ما يستوي. يعني من ضمن شكل الاستواء مثلا في استواء عقلي، يعني في انواع استواء زي ما قلنا: استواء للنفس، استواء للجسد، في استواء للعقل وللوعي. كلها مراحل خدت وقت. فيمكن جابوا علماء كتير من اللي بيهاجموا النظرية بتاعت داروين ومعترضين على الفكرة دي، وجابوا لهم 6 جماجم وقالوا لهم يعني عاوزينكم تختاروا من ال6 جماجم دول ايه هي جماجم الانسان وايه هي جماجم مش انسان.
حصل اختلاف كبير جدا بينهم ما عرفوش، وفي الآخر فاجئوهم بقى من الدراسات وتحليل العمر بتاع هذه الجماجم إنها تطورت شكل لغاية ما خدت الشكل الأخير اللي هو الأقرب للشكل البشري. فقد يكون، وركز فيها كويس جدا، قد يكون في شكل من الأشكال اللي إله الكون خلقه تطور وقعد ياخد الشكل ده لغاية ما الشعر بدأ يختفي من عليه، الشعر اللي احنا عارفينه ده بتاع المخلوقات دي، وبقى اختفى خالص وبقى اسمه بشر، بقت بشرة اللي هي البشرة اللي احنا عارفينها دي. وده معنى كلمة بشر، لأن إنسان زي ما قلت لكم قبل كده هو الوعي اللي قبل كده، وهشرح لكم بعد كده مراحل الاستواء دي. بعد كده بقى بشر اللي هو شكل البشرة اللي احنا عارفينها دي، عارفين لا تباشرهن، يعني ما ينفعش البشرتين يلمسوا بعض معايا وأنتم عاكفون في المساجد. فليه ما يكونش ده المعنى؟ ليه أهاجم؟ ما تحتمل أهي، ممكن يكون احنا اللي فاهمينها غلط. وخصوصا ان ربنا بيقول ان الله اصطفى ادم، ما اصطفى يعني اكيد مش من الحيوانات، يعني مش اصطفاه من قطه يعني ولا من اسود، لا اصطفاه من مخلوقات زيه. والملائكه كمان بتؤكد قد يكون مرحله التطور دي اللي هي مر فيها الانسان قبل ما يصبح المرحله الاخيره هي مرحله كان فيها شهواني جدا وبيقتل وبيعتدي وبيعمل، فالملائكه استغربوا، فربنا قال لهم إني أعلم ما لا تعلمون. وحتى يمكن ابن كثير في كتابه شرح إن كان في مخلوقات قبل آدم ومسميهم، مش فاكر اسميهم الإيه، نسيت الاسم بتاعهم، البن والبن مش عارف مسميين كده مختلفين. المهم، وبعض الناس قالوا ده هم الجن أو الكذا. بغض النظر زي ما قلت لكم ده هو رأي، ما حدش هيقدر يجزم، ولكن لا يصطدم بآية. وبعدين معلش يعني لو حد جه قال لك ان الانسان اللي موجود الان هو تطور من شكل قبل كده كان اقرب للحيوانيه، هو ده ينفي الاله؟ ما هو اللي خلقه برضه ربنا، هو في ايه يعني؟ حد قال لك ان ربنا ما خلقوش؟ ما هو خلقه. وخصوصا حتى كمان بص كده، كان شكله معوج ومنحني، فلما عمل كده ما هو استوى اهو. يعني ممكن يبقى معنى استوى انه بقى قائم، كان معوج واستوى، ايه المشكله يعني؟ فآية استوى دي تشتمل كذا معنى، استوى يعني نضج وبقى جاهز، استوى يعني كان معوج واستوى، تحتمل الكلمة، ايه المشكلة؟ هو لازم نتعارض خلاص مع العلم؟ ما العلم أثبت وأدلة قطعية رهيبة بالصور. وبالتالي يبقى الملائكة ما عرفتش الغيب. الملائكة في الآية دي كانت شايفة مخلوق بيحارب وبيقتل وبيعمل، ما يعرفوش ان هو في مرحلة تطور لسه. عشان كده الآية كملت بعد كده إني أعلم ما لا تعلمون، وأقول لكم بعد شوية مفاجأة تانية هتيجي يمكن في الفقرة اللي بعد كده. فالملائكة شافت الشكل البدائي ده فاتصدمت، ولكن إله الكون كان يعلم إنه في مرحلة بتتطور إلى أن يستوي ويبقى جاهز عشان ينتقل لمرحلة بعد كده. المحور الجاي من محاور الحلقة: إذا كان آدم أخطأ فما ذنب باقي البشر يخرجوا من الجنة؟ بصوا، أنا كنت ناوي بداية الحلقة أخليها ساعة، بس أنا والله العظيم عايز أكبر قدر من الناس يستفيدوا وتبقى الدنيا واضحة، فأنا هستأذنكم هطولها شوية، معلش ممكن توصل لها لساعة ونص ولا معلش، بس عشان الحلقة دي مهمة قوي وأنا بتكلم دخلت في حتة فيها قلق وجدل كتير، فلازم أكون بوضح وبشرح عشان ما يحصلش أي لخبطة أو تعارض مع الموروث اللي في عقلك مع اللخبطة دي. بالله عليك، ينفع آدم يغلط فاحنا كلنا ننزل من الجنة؟ ينفع حد يقنعك ويقولك ان الارض عقاب؟ لان بعض الناس اخذوا المفهوم ده واقنعوا الناس ان الارض عقاب واحنا جايين الارض مشقة وتعب. مين قال كده؟ ده مفهوم لا يمت للدين بصلة نهائي. تعال نرجع بالراحة كده، استعد للصدمات معلش. عارفين لما قلت لكم في حلقة من الحلقات لما كنا بنتكلم عن تدبر القرآن وقلت لكم تأمل في الأسماء في القرآن، لأن الأسماء في القرآن لا تعني أبدا أسماء الأشخاص فقط، وإنما تعني مرحلة وعي. يعني إيه الكلام ده؟ يعني لما ربنا يقول فرعون، هل ده معناه واحد اسمه فرعون ولا وعي فرعون؟ ممكن يكون أول شخص ده هو اللي كان أول حد عمل كده، بس معناها كل فرعون. لما ربنا يقول لنا فرعون طغى في الأرض،،، كل إنسان متفرعن ده حالة فرعون، وعي فرعون.
لما ربنا يقول يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم، بيكلم حد اسمه إنسان؟ لا، مع إنه بيتكلم بصيغة المفرد أهو، يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. لا، هقول لكم حتة سريعة كده يمكن بشرحها بالتفصيل في كورس التوازن التام قوة الحب. ولسليمان الريح. هل يعني ربنا بيقول لنا هو لسليمان وانتوا لا؟ ولا لشخص وصل لمرحلة وعي سمي سليمان وكل من يصل لهذه المرحلة؟ هو ربنا يعني بيقول لك كده عشان هو خلاص يعني هو كده وما ينفعش حد غيره مش كده، لا. فربي هب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي، ماشي، مش لشخص، ملكا لكل من يصل لهذه المرحلة من الوعي، وعي سليمان. فممكن تبقى انت عليها لو فهمتها. شوف كنوز رهيبة ممكن توصل لها، بس للأسف لو متبني الفكر القديم هتفضل قاعد معي عامي نفسك عن هذه الكنوز. عارف مثلا لما يطلع حاكم ويقول يا مواطن اسكن أنت وزوجك في البيت وحافظوا أو وحافظة على الماء لأن قطرة الماء مهمة. يبقى لما يقول يا مواطن حافظ أنت وزوجك على الماء، بيكلم واحد اسمه مواطن ومراته اللي هي واحدة بس، ولا كل المواطن؟ ايه ده؟ يعني آدم ممكن يبقى مرحلة وعي مقصود بها مجموعة هي آدم؟ فكر. أنا من وجهة نظري، ويمكن لما تأملت ولقيت أدلة كتير في الآيات بتوضح الصورة دي والدنيا اتظبطت عشان تقدر تفهم الحياة صح، ارتحت جدا للمعنى ده. ركز معايا كده. واحنا مخلوقين مرحلة نفس، الله بعد كده صورنا في مرحلة جسد، دي مرحلة تانية من الاستواء. يبقى النفس استوت وتحط فيها الضدين السلبي والإيجابي، ثم مرحلة الجسد وبدأ يستوي لغاية ما وصلنا لمرحلة البشرة دي، الشكل بقى النهائي. ثم بقي مرحلة شحن الروح، فلما ربنا نفخ فينا الروح، المرحلة الثالثة اسمها آدم. قبل ما يكون في روح اسمها إنسان. عشان كده هتلاقي كل كلمات الإنسان في القرآن لما يكون بيتكلم عن الوعي كلمات سلبية. إن الإنسان لفي خسر، خلق الإنسان هلوعا إذا مسه الشر جزوعا. معايا؟ إن الإنسان لظلوم جهول. بيتكلم عن مرحلة وعي، مش بيعمم على كل الموجودين، لا. فلما نفخ فيه الروح ساعتها في شيء اتضاف ثالث، الإضافة الثالثة دي خلته آدم. فحصل هنا استواء في الطاقة الروح يعني، واستواء في الوعي، هنا بقى اسمه آدم. يبقى كل من نفخ فيه الروح هو آدم، سواء كان ذكر أو أنثى. يبقى لما ربنا يقول لآدم اسكن أنت وزوجك الجنة، يبقى كل واحد فيهم وزوجه، مش بيتكلم عن حاجة واحدة بس ولا شخص واحد بس. ايه ده؟ طب ركز كده. مش في آيات بتقول بعد ما حصل بقى الخطأ والكلام ده هرجع له بعد شوية، اللي اقول لكم احنا ليه مخلوقين او جايين بنعمل ايه هنا، زي ما قلت لكم هجاوب بعد 10 دقايق وطولت شوية معلش. قلنا اهبطوا منها جميعا. جميعا لو هما اتنين، شخص وشخصة انجاز التعبير، هيقول لهم اهبطوا منها جميعا. ويمكن عشان كده بقول لكم دايما لما تيجوا تقروا الآيات في الكتاب اقراها بتجرد، مش بنضارة ان هما اتنين هتعميك. لأن بعض العلماء زمان لما قروها بنضارة اتنين شافوا كلمة جميعا اتلخبطوا. ايه ده جميعا؟ قال لك ايه ده؟ لأ، يبقى يقصد آدم وحواء والشيطان. يا راجل، يعني طب كمل الآية. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا يضل ولا يشقى. بيكلم الشيطان هيتبع الهدى ولا يضل ولا يشقى، ولكن بيكلم كل من في مرحلة آدم. ها؟ فكر. فهمت قصدي؟ اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. ها؟ يبقى آدم دي مرحلة وعي. يعني ايه الكلام ده؟
يعني كلنا بلا استثناء مرينا بمرحلة آدم، مجموعة من البشر. تصدق، ده تصدق أقنعوني زمان إن هو كان راجل وست وخلف ولد وبنت وبنتين، والأخ اتجوز أخوه. شفت بقى؟ يعني أقنعوك بحاجة حرام، إن أخ اتجوز أخوه، أخ اتجوز أخته، قصدي أخ اتجوز أخته. إن ربنا حتى في القرآن، يعني حتى القرآن قبل الإنسان أصلا، الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. وبالتالي ما ينفع، ربنا محرم الجواز بين الإخوات أصلا من قبل خلق الإنسان. يبقى هيخلي آدم يخلف ولد وبنت، والولد والبنت يتجوزوا بعض؟ يا راجل، وعدت عليك كده؟ الحاجات دي كلها بتوقف العقل على التفكير. طالما اتحط فيروسات في العقل من بدري بتوقف لك الإدراك وانت مش واخد بالك. فدي نقطة خطيرة. تصدق فعلا منطقية كده. هما مجموعة اسمهم آدم، منهم الأسود، منهم الأبيض، منهم الكذا اللي هو شبه الياباني أو الصيني، منهم اللي شعره أكرت، منهم اللي شعره صح. كل طبيعي منطقي. هذه المجموعة اللي غلط نزل الأرض، اللي غلط نزل الأرض. أيوة، طب هنا ماشي، غلط يعني إيه بقى؟ تعال نفكر بهدوء كده عشان نعرف إيه الغلطة دي. وهل فعلا بقى يبقى آدم غلط واحد وكله نزل بيتعاقب؟ مع ان الغريب ان في الآية فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. طب ما هو تاب عليه اهو، بيعاقبه ليه؟ الأرض تبقى عقاب. ركزوا بالراحة كده عشان نحلل وندرك ونفهم. يمكن هقول كذا رأي لأنها تحتمل كذا رأي، ويمكن عشان تقدر تدرك، وخدوا القاعدة دي مهمة قوي، علشان تقدر تدرك أعمق المعاني من الكتاب بصله مرة بنظرة مادية بحتة، وبعدين بصله مرة تانية بنظرة طاقية، يعني غير مادية، معنوية إنجاز التعبير، وبعدين مرة اشمل الاتنين ببعض، هتلاقي الوعي عندك عالي وفهمت أكبر قدر من المعلومات من الكتاب ده. يعني مثلا زي ما قلت لكم من شوية، آدم لو خدتها بمعنى مادي خلاص يبقى كل الأفراد اللي كانوا في أول مرحلة دي اسمهم آدم. خدها بمعنى طاقة في مرحلة وعي زي فرعون مثلا، هتاخده شخص فرعون، هتلاقي وقفت الآية بمعنى فرعون وخلاص وكأنها انتهت. زي اللي بيقول أبو لهب ده اسم شخص، خلاص كأنه انتهى كده. يبقى اللي بيقول أبو لهب ده شخص، وتبت يدا أبي لهب وتب بيتكلم عن واحد مات من 1400 سنة، فأنت كأنك يعني الآية دي ما عادش لازمة، بتحكي قصة واحد خليته كتاب تاريخ كده. لكن اللي بياخدها بمعنى وعي طاقة بقى، ان ده وعي ابو لهب، الشخص اللي عمال يلهلب ويشعل الدنيا. بعض البشر اللي من دول وبعض القنوات الفضائيه يطلع ويمسك لك من يدور على حد وماسك له غلطه وهو طالع مولع له قال ده لهب بيلعلب بيشهلل بيلعلب، ده تبت يداه، بيضيع ويودي نفسه في داهيه، بيودي نفسه ورا الجحيم وهو مش واخد باله. ده ابو لهب، وبالتالي بيدور من اين يشعل اللهب واللخبطه والمشاكل. اوكي، فده وعي، وبالتالي وعي فرعون، وعي كذا، فهتلاقي نفسك بتطلع معاني كتير. فتعالوا بقى نحكي القصة بالراحة كده. لو خدناها بالمعنى المادي وبصينا لها بالمعنى ده، هتلاقي الله سبحانه وتعالى المجموعة اللي اسمهم آدم دول دخلوا الجنة، وبعدين ربنا قال لهم كلوا رغدا حيث شئتما، اللي هو كذكر وأنثى بقى في هذه المجموعة، ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. لو خدناها بمعنى مادي يبقى يلا كلوا من هذه الشجرة، من كل ما من اللي في الجنة إلا الشجرة دي لا تقربها، خلاص. ويمكن ركزوا كويس قوي في الحتة دي، لأن كلمة استوى معناها عميق وكبير وتقيل. لو أنا يعني لو قلت من بدري إله الكون خالق كل المخلوقات، خالق نجوم وكواكب، وخالق مجرات، وخالق كل حاجة، وخالق ملايكة بتعبده ولا يمكن تعرف تعصاه، فأراد إله الكون إنه يخلق مخلوق حر. وركز كويس قوي في الجملة دي، مخلوق حر عنده إرادة كاملة، يستطيع أن يفعل ما يشاء وهيديله هذه المشيئة.
لرسالة عظمى وكبيرة جدا. فالله خلق الإنسان وخلاه يستوي لما كان مرحلة النفس، ثم مرحلة التصوير الصور، ثم مرحلة نفخ الروح، ثم بقى الاستواء الكامل بتاع العقل عشان يكتمل تماما. جعله في الجنة وقال له كل مما تشاء ما عدا الشجرة دي. ممكن يكون حدد له أي شجرة على فكرة، يعني ما ربنا عارف أصلا أي شجرة. ليه؟ لأن ربنا سبحانه وتعالى مخيره ومخليه حر، فطول ما هو بيسمع الكلام يبقى لسه ما استواش. حاضر مش هاكل من الشجرة دي، وقاعد بيسمع الكلام بيسمع الكلام بيسمع الكلام بيسمع الكلام لغاية ما نضج واستوى وبقى جاهز يبقى خليفة. وهنعرف بعدين خليفة دي يمكن الحلقة الجاية إن شاء الله يعني إيه خليفة دي. فبقى جاهز. جاهز إزاي بقى؟ أول ما ينضج عنه كل الإمكانيات ويستوي فيفكر ويشغل عقله ويبدأ يقرر يعصي الأمر. قرر يعصي الأمر فراح ذاق الشجرة. كده أنت استويت. راح معلمه كلمات عشان يتوب عليه فبقى جاهز. عندك القدرة تعصي، وعندك القدرة ان انت تخالف الامر، وعندك القدرة انك تطيع، وعندك التوبة. انت بقيت جاهز للاستخلاف. يلا انزل الارض. يعني مش عقاب، لان بعض الكتب بقى وبعض الآراء اتحطت حاجات ضخمت الدنيا جدا، والخطيئة الكبرى وغضب الرب غضبا ما ربنا عارف اصلا انه مش هيطيع في ايه يعني. ده اختبار. وبالتالي اختبار. حتى على فكرة احنا بندربهم للآباء والأمهات في كورسات التربية، بنقول لهم طول ما الابن بتقول له حاجة بيسمع الكلام تعرف انه غبي. اول ما يبدأ وتقول له حاجة تقوم مسهيك كده وتك تك يروح يعملها، ابتسم. ابنك بدأ يشغل عقله وبدأ ينضج، بدأ مرحلة الإدراك والوعي. ساعتها لازم تغير سلوكياتك معاه. ما ينفعش موضوع انك تصر عليه وتجبره وتكرهه وإلا هتدمره. دي مرحلة مهمة جدا، مرحلة اكتمال الإدراك والوعي، وبدايته انه يبدأ لما تقول حاجة لا بدأ يكون عنده الوعي وعنده الإرادة الحرة. دي مرحلة مهمة جدا، مرحلة أساسية في الغاية اللي مخلوق منها الإنسان. وبالتالي إيه المشكلة؟ يا مش آدم غلط بقى فالكل هيتعاقب ويلا من الجنة بره يا كذا كذا. لا بالعكس، ده هي مرحلة أصلا من المراحل اللي بني آدم هيعدي عليها لغاية ما يحصل إن هو ياخد القرار. وخلي بالكم أقول لكم معلومة مهمة قوي، لأن الحرية أهم غاية من الغايات. ويمكن أثناء الجلسات اللي كنت بعملها في معظم الدول اللي قابلت فيها الناس، كل شوية ألاقي مشكلة وراها حرية، مشكلة وراها حرية. يمكن لما عملت الكورس اللي هو المستوى رقم 3 اختراق المجال الطاقي، وبتكلم عن القيم، وإن معظم الأمراض العضوية والأمراض الحياتية بقى يعني مشاكل أو ضغوط في الحياة سببها لخبطة في القيم. فكان قابلني ستات كتير ونساء عندهم مشاكل في الغدة الدرقية، ودي أول مرة أقول المعلومة دي على الهواء، يمكن بقولها من 2012 في الكورس. هقول عشان دي مهمة قوي. الغدة الدرقية عندهم فيها مشكلة، فمأثرة على السمنة وعلى الوزن وعلى الحرق الدهون وإلى آخره. فالغدة الدرقية مكانها فين؟ فكر كده. مكانها هنا في المنطقة بتاعت الرقبة، صح ولا غلط؟ فلما قعدت أبحث في الآيات اللي فيها كلمة رقبة، لقيت دايما مع كلمة رقبة كلمة تحرير. تحرير رقبة، تحرير رقبة. إيه؟ تحرير. لا يكون اللي الغدة الدرقية ملخبطة عنده مشكلة في الحرية. فقعدت أجرب على بعض الجلسات ونطبق، والله العظيم حصلت طفرات رهيبة.
يمكن كان اول مره اكتشف حاجه زي كده، ونجرب وعملنا كذا كورس وخليهم يطبقوا ويجربوا وخليهم يعيشوا حريه بغض النظر عن البيئه اللي هم عايشين فيها. عشان كده ركزت، تلاقيني ركزت في اول لما كنت ساعتها في قطعت بقى عن الاعلام وبدات اسافر كتير. بدات اول حلقات الفيديو اتكلمت عن الحريه كتير. اسمعوا حلقات الفيديو في الاولى، حلقات الفيديو الاولانيه ركزت كويس قوي على الحريه، لكن كانت اول مره اكتشف المشكله الحريه اللي عامله لخبطه عند الناس دي. وبعدين بعد فترة اكتشفت ان الاساس اصلا كل الانبياء كانوا جايين اول حاجة بيعلموا الناس او بيكسروها عند الناس الحاجات اللي ملخبطاهم. يعني بصوا الاية دي كده: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، دي أوامر ونواهي، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. كل ده ليه بقى؟ ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. ممكن تبقى أغلال وإصر كلبيش، كلبشات عقلية، كلبشات من الموروث الآباء والأجداد، لخبطة مكلبشة الدنيا، معيشاه في جحيم وفي سجن من الأفكار ومن اللخبطة. عشان كده من أهم الحاجات اللي بيعملها الأنبياء تكسير الأغلال والإصر اللي ملخبطهم، عشان يحررهم من هذه اللخبطة اللي عايشينها، ويكسر لك عبادة العباد إلى حرية عبادة رب العباد. وبالتالي عشان كده يمكن كان فين في مش فاكر كانت فين بالظبط لما كنت يعني انا بعملها دايما في الكورسات، بس كان عملناها مره في محاضره من المحاضرات اللي اتصورت: انا اخرج الان من سجن عبوديه العباد الى حريه ومتعه عباده الله رب العباد، عشان تتحرر من هذه الافكار الملخبطه، لانها اساسيه من الاساسيات اللي كان الانبياء بيحرصوا عليها. فمن ضمنها كمان بقى لما ركزت في الحريه لقيت ان في افكار معرقله جوه، عشان كده عملت الحلقات دي في الاول اللي ملخبطه البدايه. فانت من الاصل حر، من الاصل الهك خيرك، ولانك حر وهيديك حاجه عظيمه وكبيره جدا هتبقى خليفه، نتكلم فيها الحلقه الجايه. يا ترى انت خليفه على ايه وبتعمل ايه؟ لازم تكون جاهز للموضوع ده. وبالتالي بقيت حر، يعني بقيت جاهز، يلا انزل الى الارض. يمكن كل اللي لسه منزلش الارض دلوقتي هو لازال في مرحلة ادم. كل ما يتولد بيبي جديد يبقى الجميل بقى جاهز ونزل من مرحلة ادم الى مرحلة تانية عشان يكمل الرسالة بتاعته في الارض ويعرف هو عايش ليه ومستخلف في ايه. فمهم جدا تبقى واعي. هنا انا خدتها من ناحية مادية انها شجرة، بمعنى شجرة. في بعض الآراء قالوا شجرة دي قد يقصد بيها الجنس، وبصراحة أنا كنت متبني الرأي ده لغاية ما ربنا ألهمني برأي تاني. بعد فترة عمل لي تغيير في حياتي جدا. الرأي بتاع الجنس قال لك الشجرة ما بيتجوزوا بعض وبيخلفوا، بيتجوزوا بيخلفوا، فبيبقى شجرة الأولاد، حتى بنسميها شجرة العيلة. فقال إن ربنا نهاهم عن شجرة الجنس، ويمكن عشان كده ربنا قال لا تقربا هذه الشجرة، ما قالش تأكلها. والجنس قال لا تقربوا الفواحش، تقربوا نفس النهي، يبقى هي الجنس. ده رأيي برضو، يعني ما حدش يقدر يقول ان هو غلط. اذا كان هيضيف ليك في حياتك وهيفيدك اوكي، ولكن من وجهة نظري يمكن الرأي ده قد تكون اول مرة تسمعه، يمكن اول مرة اعلن عنه في حلقة بابليك. يعني كلمة شجرة هي يمكن اللي وقفني قوي آخر الآية: لا تقربا هذه الشجرة فتكون من الظالمين. ظالمين مش مخطئين، يعني مش عصاة، ما انت كده هتعصي أمر يبقى من العصاة. ليه قال الظالمين؟ تبقى ظالم؟ هو ايه اللي فيه ظلم في الموضوع ده؟ فبدأت أبحث عن كلمة شجرة، فلقيت الآيات اللي بتتكلم عن إن شجرة الزقوم طعام الأثيم، الشجرة الملعونة. ايه ده؟ الآية اللي بتقول فلا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. الله، شجر بينهم هي حاجة بينك وبين البشر؟
شجر، عشان كده ساعات بيسموها شجار، يتشاجر. ايه؟ بعدين تلاقي آية بتقول ايه؟ مثل كلمة طيبة كشجرة طيبة. تصدق كلمة طيبة بتطلع شجرة طيبة. وكلمة خبيثة كشجرة خبيثة. ايه ده؟ نعم. طب ثانية واحدة كده، معقولة ممكن يكون الناس اللي هم في مرحلة آدم ربنا قال لهم بلاش الحاجات اللي بتعمل شجر بينكم تقربوا منه، نهاهم عن حاجات معينة يقربوا، لأن هي تذوق بصراحة لما أشرحها بعد شوية هتوضح. فقال لهم بلاش الحتة دي، اعمل اللي انت عايزه ما عدا دي. طيب، فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما. فلما ذاق الشجرة لو خدناها بمعنى المادي، فلما ذاق الشجرة، ما قالش أكل، قال ذاق برضو. بدت لهما سوآتهما. وكلمة ذاق في القرآن دايما معنوية، يذوق العذاب، يذوق كذا، ذاق الألم. معايا؟ ما فيش ولا مرة ربنا ذكر ذاق على معنى مادي بحسب وعي الحالك. دايما طعم، يطعم غير يذوق، ذوق العذاب. المهم، فهتلاقي بدت لهما سوآتهما. هو ممكن يكون الشجرة دي ان كل واحد يبدأ يعري التاني، يعني يتكلم عليه كلام يعريه قدام الناس يخلي شكله وحش، فده اتكلم على ده وده اتكلم على ده فعروا بعض. ايه ده؟ هو ممكن يكون كده؟ فوانا عمال ابحث قابلتني الآيات دي. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. ايه الترتيب ده؟ لما قعدت ابحث عن لباس، يا بني آدم قد أنزلنا، ربنا أنزل لباسا يواري سوآتكم وريشة، بيتكلم عن طاقة ومادة، لباس وريش. ما الريش ده كله ملابس. ولباس التقوى ذلك خير، طاقة اهو. يعني كأن ربنا ممكن لباس التقوى الستر، انك تستر الناس. لباس التقوى انك انت ما تعملش حاجات الغلط، ما توديش نفسك في حاجات. يعني عارفين لما ربنا اتكلم على موضوع البشر وإننا جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، برضو كلام على التقوى، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، لأن الموضوع ده مهم جدا. فربنا قال لنا إنه أنزل لباس، أنا من وجهة نظري شايفه لباس الستر، لباس اللي بيحميك عن إن حد يأذيك. ممكن تكون بتعمل ذنب أو بتعمل خطأ، فربنا بينزل لباس بيواري السوءة دي. غلطت غلطة محدش شافك، ده لباس. أخطأت خطأ ومحدش خد باله وانت انتبهت، لباس. فربنا الحمد لله أنزل لك لباس علشان يحميك، انتبه وركز منه بقى. وريشا اللي هو اللباس بقى، اللي هو السوءة بتاعت الجسد يعني. وزي ما قلت لكم في حلقة الذنوب والسيئات، هي السوءة هي اللي بيخرج منها الشيء السيء من الجسد، بيدخل الأكل في شكل نظيف يطلع في شكل سيء. فبيكمل الآيات بقى، يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان
كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. يعني يا بني آدم ما يجيش الشيطان كده يخليك تنزع اللباس عن أخوك الإنسان، تقف له على الغلطة، تقول كلام غلط، إنك مهم تبقى هدفك إنك تعري. دي الغلطة اللي خرجت آدم من الجنة. عشان كده لما اكتشفت كده، عارفين كنت زمان لما بسخن بقى ممكن اغتاب، ممكن اخلق، قلت دي مصيبة، ده أول خطأ خرج الناس من الجنة، إنك تنزع اللباس عن أخوك الإنسان، إنك تطلع كده. المصيبة بقى يمكن دي اللي كانت جات لي ضربة في مقتل، إن معظم اللي بيعمل كده بيقوم قايل إيه؟ اللي بينزع اللباس، وركزوا عشان دي من ضمن مصايب الشيطان. وإن شاء الله الرحمن هعمل لكم بعض الحلقات اللي بتتكلم عن الشيطان بيعمل إيه. إنه بيتفنن في جعلك تنزع اللباس. وشوفوا النهاردة في الميديا أي حد سياسي داخل في منافسة مع سياسي تاني تلاقيه طالع بينزع اللباس، هذا بيعمل كذا وماسك له فضايح. دي سياسة نزع اللباس، شيطان. ويمكن كنا زمان في علم النفس واحنا بندرس تسويق، كنا بناخد حاجة اسمها التسويق القذر. يعني ايه؟ حد في مجال معين عاوز يتشهر، يطلع بقى يشوه فلان، ينزع اللباس، ده تسويق قذر. يبقى ناوي يعمل حاجة جديدة، يقوم هوب يبنيها على تشويه ونزع اللباس حد تاني. وبالتالي انتبه ان دي من سمات الشيطان اللي بتخرب الدنيا، بيدخل، وده من مسببات الخروج من الجنة. فانتبه الله يهديك. خد المفاجأة بقى، وهتلاقي اللي بيعمل كده بيقول لك ربنا أمرني بكده، أنا بتبع كلام الله. راح ربنا خبطه في القرآن، وإذا فعلوا فاحشة قالوا إنا وجدنا آباءنا والله أمرنا بها. هو أنت عمرك شفت حد بيقول إن ربنا أمرنا بالزنا؟ فالفاحشة هنا والفحشاء هنا ونزع اللباس هنا مش بيتكلم عن الجنس خالص. أنت عمرك في حياتك شفت حد بيقول أنا بعمل الجنس والفاحشة وربنا اللي أمرني بكده؟ لا، ده اللي بينزع لباس البشر وبيعريه قدام البشر بتطليع إشاعات بقى، بتتبع العورات، بإنه يمسك كلمة مش فاهمها فيفهمها غلط فيطلع يحاول يوصلها لك بصورة سلبية، ده بينزع اللباس. فربنا بيقول إن الله لا يأمر بالفحشاء، دي فحشاء اوعى تعملها، ده الشيطان بيلعب. أتقولون على الله ما لا تعلمون قل أمر ربي بالقسط. يعني خليك مقسط، بلاش تتبع وتنزع العورات وتتبع وتعري، خليك من المقسطين. بيتكلم عن التعاملات البشرية، زوجة مثلا مع جوزها تطلع تعري، خليكي مقسطة، بلاش تقفي على الواحدة. عشان كده ربنا نهى. ويمكن انا عامل حلقة من حلقات زمان، كنت في برنامج رمضان 2013 باين او 2014، برنامج سميها يبقى سميها، 29 حلقة، بس كانت حلقة مهمة عن الستر والفضح، من اهم المصايب اللي الشيطان بيلعب فيها. تخيل بقى انها اول مصيبة خرجت آدم من الجنة. يعني انت ممكن تعيش حياة جحيم ومصايب بانك بتنزع اللباس وانت مش واخد بالك، عند اي مشكلة، عند اي خلاف، فانتبه. عشان كده برضو هتلاقوني ركزت بقوة زمان لما كنت بتكلم اوعى غيبة، اياك غيبة نميمة، اوعى. والغيبة معناها رهيب. غيبة يعني كل شيء غائب. يعني النهاردة مثلا نفترض ان انت واحد قال رأي، تقوم انت طالع تقول بصوا هو يقصد كذا، مش ده غيب؟ عرفت منين؟ ان شاء الله. ويطلع القصد سلبي. طب ما دي غيبة، لانك عمال تطلع غيب مش موجود وتروجه، وممكن يكون الشخص ده ما يقصدوش. طب انت تبينت منه. فالشيطان بيلعب في الحتة دي بقى، يعري ويبين وينزع السوءة، ملعب الشيطان. وتلاقي اللي بيعمل كده ده فلان عرى، ده فلان عمى، شياطين قاعدين مع بعض. لا يمكن لو بصيت من بره تقول بسم الله ما شاء الله على التقوى، بسم الله ما شاء الله على الإيمان، مستحيل. بس الشيطان بيحب يزين يقول لك الله أمرنا بها. فانتبه الله يهديك، انا مركز عليها قوي لأنها هي أول من أخرج، وهي أسباب الخروج من الجنة هنا وهناك. فانتبه. النقطة اللي بعد كده،
هل فعلا حواء هي التي أغرت آدم؟ وهل هي مخلوقة منه فعلا؟ ده سؤال يمكن شاغل ناس كتير قوي قوي قوي، لأن من ضمن الثقافات والآراء البشرية اللي اتقالت في معظم الناس اللي جابوا سيرة بداية الخلق، قالوا إن حواء، يمكن قالوا حواء هي اللي أغرت آدم، فربنا غضب غضب شديد كده. طيب هتفضلي تتعذبي وتفضلي تتألمي، وهخليكي يجيلك العادة الشهرية كل شهر وتتألمي عشان تخلفي وإلى آخره. إيه ده؟ ده رأي من بعض الآراء، ولكن خلينا نفكر كده. إيه رأيكم لو قلت لكم إن كلمة حواء دي حاجة من الإسرائيليات جاية من زمان، ليس لها أي أساس من الصحة، ولن تجد أي نص ديني موثوق فيه وموثوق من مصدره جاي فيه كلمة حواء ده. لازم هتلاقيه عدى على بعض الإسرائيليات أثناء كتابته للأسف الشديد. وحتى لو شفنا في الأحاديث اللي جت النبوية، هتلاقي هو 3-4 أحاديث كلها أحاديث أحاد، 1 أو 2 بس لاقيينهم. وحتى أحاديث مش يعني، تلاقي حديث منهم يقول لك إيه: لولا حواء لما خانت امرأة زوجها. طب هو الراجل ما بيخونش يعني ولا إيه؟ ده لو خدناها كده فتلاقيها حتى مش منطقية، أو مش فيها إن معايا، لا، لو تبتعد عن الصواب إنجاز التعبير. المهم، فهل فعلا حواء هي اللي عملت كده؟ وهل حواء دي مخلوقة من آدم؟ لأن بعض الناس طبعا من ضمن، وعلى فكرة ما فيش ولا نص واضح، ولا لما أقول نص يمكن هوضح لكم الكتب السماوية التانية. كل كتاب خضع لترجمة ما ينفعش يبقى اسمه نص، لأن الترجمة إذن هي خضعت لمرحلة وعي بشري، يبقى خرجت بره مرحلة الحق، يبقى نقدر ناخده للاهتداء لكن مش نعتبره من الحق. لما نتكلم في الحلقة اللي بعد الجاية إن شاء الله في الكتب السماوية هوضح لكم الجزئية دي بصورة تفصيلية إن شاء الله، عشان بعض اللي بيتابعني من اللي بيتبنى ديانات سيدنا عيسى وسيدنا موسى ما تلخبطش عندك، هشرحها بالتفصيل. لو احنا رجعنا من البداية بالنظرية اللي بتقول ان هما مجموعة بشر، هما مرحلة دي المجموعة البشر دي آدم. وطبعا زي ما قلت لكم قبل كده، عارفين لما نقول أبو لهب، فاللي بيعمل اللهب ده يبقى أبوه اللي هو المصدر أو السورس. فالمرحلة الأولى دي اللي هي الأب بالنسبة لينا دلوقتي حالا اتولدنا من أهالينا دلوقتي، المرحلة دي كان فيها ذكور وإناث كتير. الذكور والإناث وقعوا في المشكلة هما الاتنين فخرجوا من الجنة. عشان كده ربنا قال، لأن بعض الناس على فكرة برضو اللي خدها بالتفسير المادي قام قايل إيه: لا ده هو آدم وحواء اللي غلطوا، فلأنه هو الراجل وهو المسؤول وهو اللي بيتعاقب وبيتحمل عقوبة مراته وعياله، فهو اللي راح يقول لربنا أنا آسف يا رب، وربنا قال فعصى آدم ربه وما قالش حواء. هو لازم يطلع خلاف. يعني بعض الناس طلعوا الست هي اللي غلطانة معايا برضو عشان يصبغوا عليها الصبغة الذكورية، وبعض الناس خدوها بصبغة ذكورية تانية وقال لك لا، الراجل هو المفروض يكون مسيطر، هو المفروض يحكم مراته ويشكمها، فلأنه ما عرفش يحكم حواء فربنا قال له هو اللي عصى. ايه ده؟ والرأيين بيخالفوا نص آية: لا تزر وازرة وزر أخرى. تصدق ده حتى الرأي الأولاني إن هو آدم وحواء الاتنين نزلوا الأرض. طب ما لو نزلوا الأرض إحنا نزلنا ليه؟ لا تزر وازرة وزر أخرى. فشوف هتلاقوا حتى الآراء اللي كلها موروثة بتصطدم بنص آية: لا تزر وازرة وزر أخرى. يبقى هم فعلا أقرب معنى يتماشى مع الآيات إن هم مجموعة. آدم معناه وعي، فعلا وعي، ونزلوا الأرض ولأنهم وعي مختلف، في منهم الأبيض والأحمر والأشقر وكذا، اتجوزوا من بعض وخلفوا من بعض عادي، مش واحد وواحدة ونزلوا خلفوا واد وبنت وجوزوا أختهم والكلام ده، لا خالص. وبعدين خد المفاجأة دي، يمكن الشيطان بيلعب لعبة، يعني لعبة بنت لذينة. ايه اللعبة دي؟ انتوا عارفين انه اقنع الناس
ان كان في ولدين، ولد وولد، ساعات بيقولوا قايين ساعات بيقولوا قابيل وهابيل، وان قابيل قتل هابيل، فاقنع البشر كلهم بلا استثناء. وركزوا معايا كويس قوي في الحته دي، لو انت مقتنع ان كان ادم وحواء موجودين راجل وست بس، وخلفوا ولدين وبنتين، والولد الاولاني قتل الولد الثاني، اذا انت مقتنع في العقل اللاواعي انك انت ابن القاتل. انت متخيل؟ ممكن بيضحك اه والله هتقتنع اوتوماتيك في عقلك اللاواعي ان انت ابن القاتل، فيبقى الدم مالي قلبك وعرقك كده. وايه اللي حصل بقى؟ هتلاقي معظم الناس بعد كده، عمركم شفتوا حد سمى هابيل؟ كله تلاقيه بيسمي قابيل، بيسمي قايين، وطلعت منها القبيلة والقبلية. شفت الشيطان بيعمل ايه؟ واوتوماتيك هابيل لو كان محترم وراقي وقال لأخوه لو انت جيت تقتلني مش هقتلك، طلع منها الهبل والأهبل، وكل ده بيترسخ في اللاوعي عندك. يبقى الأهبل زي هابيل، والقبلي قبيلة زي قابيل ابن القاتل. فتلاقي حمية الجاهلية لما بتطلع تلاقيها مصيبة، والقبلية بتطلع بقى، والكلام ده كله بيحصل مصايب. عشان كده بصوا في حياتكم، مع احترامي والله للجميع، وأرجو الناس اللي بتاخدهم حتة القبلية ينتبهوا دي. أول ما تطلع القبلية مستحيل تعترف حتى بكتاب ربك، مستحيل. لو انت اب او ام او ايا كان، يوم ما تطلع حتة القبلية دي، لو ابنك جاي بيكلمك بالدين هتموته، لان استقمست حالة قابيل اللي الشيطان غرزها في عقول الناس بالقصة، وانه قتل وبتاع قابيل وهب، وبقى هو ده الشدة وهو ده القوة. مفيش عقل ولا منطق، بيتلغي ساعتها العقل، اللاواعي بيخرج بعقلية هذا ال القاسي اللي فيش منطق ومفيش قوة، بيقتل علشان قرب قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. والحتة المهمة التانية اللي يمكن بعض الناس بيقولوها برضو، يقولك لا ده هم كانوا ولدين شباب واختين بنتين، وكانوا بيتخانقوا على اخواتهم الاتنين. هو لازم تدخل جنس في الموضوع يعني؟ هي الآية ده حتى في التوراة وفي الإنجيل الاتنين كده، قرب قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. حد قال لك في ستات في الموضوع ولا بنات في الموضوع؟ ولكن لما تقبل من التاني الأولاني غار، فراح قتله غيرة، عشان ده تقبل منه القربان وده لأ. الموضوع كله نرجع له بقى عشان نشوف موضوع حواء ده. يبقى حواء مفيش واحدة اسمها حواء. آدم زي ما قلنا وفق النظرية دي مجموعة من البشر، وزي ما قلنا أنا عارف إن قد تكون صادمة وهتلاقي بتنسف لخبطة كتير جواك أو مش داخلة دماغك، براحتك. أنا قلت رأي اعتبره غلط يا سيدي. عايز تمشي إن هو راجل اسمه آدم وست اسمها حواء ونزلوا الأرض، والأخين اتجوزوا بعض، الأخ والأختين اتجوزوا بعض، ومنهم طلعت البشرية دي، وإن آدم لما غلط كلنا هننزلنا كمان مع الأرض، براحتك. ولكن هتلاقي نفسك عندك لخبطة، ليه يا رب عملت كده؟ طب هم عملوا كده، أنت براحتك، أنا بحل لك معضلة جواك، ولكن أنت عايز تتبنى حاجة تعمل لك لخبطة. الرأيين الاتنين مفهومش دليل صريح، هو فهم، وبالتالي اختار ما يناسبك. وزي ما بقول لكم دايما استفتي قلبك وإن أفتاك الناس وأفتوك. يبقى مفيش حاجة اسمها حواء هي اللي غلطت. طب تعالى كده بقى تاني، هو أنت عمرك ما سمعت الآية اللي بتقول هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها؟ ركز معايا كده، خلقكم من نفس واحدة مؤنثة اهي، وجعل منها زوجها ليسكن إليها. جعل منها زوجها ليسكن إليها، يبقى الراجل كان الأول وخلق منه الست. طيب ايه رأيكم لو بصينا للمعنى ده كده، ان ربنا خلق النفس اصلا في البداية؟ مش ربنا قال لقد خلقناكم ثم صورناكم؟ فقبل التصوير ربنا خلق النفس،
من نفس واحدة، ومن هذه النفس خلق منها زوجها. من النفس نفسها، مش في نفس ربنا خلقها، ده نفس. مش بيتكلم هنا عن مرحلة مكتملة اسمها آدم، هو بيتكلم عن مرحلة النفس لسه، اللي هي قبل التصوير، قبل الجسد. خلقناكم من نفس واحدة أهي، وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. ليه بقى أعكسها وأقول إن راجل ربنا خلق منه ست؟ مين قال كده خالص؟ ليه أخدها بعيد عن المعنى المنطقي أصلا؟ وخصوصا إن ربنا قال في آية تانية: إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. يبقى كان عنده أم هو كمان. مين قال كده؟ ممكن تكون الأم دي في مرحلة من المراحل اللي كانت قبل مرحلة الوعي. ما هو حتى النظرية اللي بتتكلم عن التطور بيقولوا إن في فترة من الفترات مفقودة، مش عارفين إيه اللي حصل عشان يبقى الإنسان في هذه المرحلة من الوعي. هما شافوا تطور لغاية ما فجأة بقى بالشكل البشري ده، اللي في النص مش لاقيينه. ممكن يكون المرحلة دي بقى هي المرحلة اللي ربنا نفخ فيها الروح وبقى آدم، هذه المجموعة اللي ربنا جعلهم هم البداية. يبقى لو فكرت بالمنطق ده هتلاقيه هو تسلسل طبيعي منطقي، مش موضوع بقى ان الست مخلوقة من الراجل ولا الكلام ده عشان نخرج بره المنطق ونطلع بره التسلسل اللي ربنا خلقه طبيعي في البشرية. فانتبه، علشان دي كلها حاجات معضلة في الدماغ، عاملة مشاكل عند النساء وعند الرجال وملخبطة الدنيا. كنت من المهم نتكلم عنها، وانا عارف انها شائكة، وعارف ان الحلقة دي هتبقى دسمة قوي لحبايبنا اللي بيحبوا بقى ينزعوا اللباس وبيحبوا يمسكوا، بنسميهم في مصر بيصطاد في المية العكرة. احنا عندنا مثل شعبي في مصر بيقولك ايه: الفاضي بيعمل قاضي. فاي حد تلاقيه عامل قاضي كده وعمال يحلل، تعرف انه فاضي، مفيش حاجة بتشغله. فانتبه، وانا بديلهم دايما حلقات دسمه كده يقعدوا يشتغلوا فيها مع نفسهم، وبيفيدونا على فكره في الاخر. انا هدفي ان اللي يتابع هو اللي بيفكر. ربنا قال لك تبين، ما تبينتش ما تلزمنيش. هتتبع بقى اراء اللي بيخوفوا وبيرعبوا براحتك، حتى نخفف الحمل شويه. انا بقى عندي دلوقتي 3 مليون و500 الف، لما ينزل منهم 500 الف يبقى حلوين، يبقى في 3 مليون واعيين بيفكروا. فانتبه، الله يهديك، تبين، علشان زي ما قلت لكم الحلقات دي بالذات واللي جايه هتبقى دسمه قوي، ماده خصبه للي بيحب يصطاد في المياه العكره. هذه اراء، استفتي قلبك وتبين. اخر نقطه في الحلقه: كيف وسوس الشيطان لادم في الجنه؟ طب هي كانت جنه، هو الشيطان بيخش الجنه؟ بصوا، ما هي المشكله اللي حاصله في الموروث ان كلمه جنه اطلقوها على الحاجه اللي في الاخر، لدرجة ان بعض الناس دلوقتي من متبعي الموروث واللي بيزعموا ان هم بيتجردوا ولكن لا يزال الموروث متغلغل في ادمغتهم، يقولك ما ينفعش تسميها جنة، ما ينفعش تسمي الجنة على الارض. يعني امال فين اصحاب الجنة وصاحب الجنة اللي دخل جنته؟ فلولا اذ دخل جنته قلت، ولولا اذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا حول. ربنا مسميها جنة. بس ما علينا. فكلمة جنة هتلاقي دايما بعدها على طول ربنا قال قلنا اهبطوا منها جميعا، قلنا اهبطوا منها جميعا. فزمان اصلا سألني يعني السؤال ده استفزني: هو الشيطان هيدخل الجنة؟ طب ازاي؟ لغاية ما تتبعت ورا كلمة اهبطوا وهبطوا. بص الآيات دي كده: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. آية تانية: قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. آية ثالثة: وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. آية 4: فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو. آية 5:
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ما انتش ملاحظ ان اهبطوا معناها في كل الآيات حتة عالية وحتة تحت وبيهبطوا إليها؟ يعني ممكن الجنة دي، ده أكيد كانت في منطقة ما عالية، ولما خلص الاختبار قلنا اهبطوا إلى منطقة أدنى في الأرض هيعيشوا فيها، وبالتالي ما هياش الجنة الأخيرة أصلا. ليه نفهمها أنها الجنة الأخيرة؟ بالعكس، ده ممكن يكون الجنة دي من صفاتها إن هو فيها شجر وفيها مأكولات وفيها كذا، لك فيها إنك تاكل اللي أنت عايزه، ولك فيها ألا تعرى ولا تشقى، اللي أنت عايزه هتلاقيه بمنتهى السهولة. وبالتالي زي ما قلت لكم بقى، طول ما أنت ما بتعريش حد، ما فيش أي عرية حصل، عيش زي ما أنت عايز. هتعري تخرج من الجنة، لن تستحق الجنة، لأن تعرية الناس من السيئات، من أبشع السيئات. ويمكن عشان كده قلت لكم قبل كده في حلقة من الحلقات، في المحاضرة بتاعت كيفية التعامل مع مختلف الشخصيات، أكبر عقوبة في الدين عقوبة الهمزة. ده مش بيعري، ده بيعري وبيستهزأ وبيسخر وبيلم الدنيا دي كلها. أبشع عقوبة بتخرج من الجنة، فانتبه. يبقى ما تجيش تقول بقى اصل كان في الجنة والجنة اللي فوق، ليه تفهمها كده؟ دي بيتكلم على اللي في الأرض، الجنة بتاعت الأرض. بصوا أنا طولت أنا عارف في الحلقة دي، بس لأنها فيها حاجات شائكة كان لازم أقولها الأول وأغطيها. ما غطيتش زي ما قلت لكم حتة احنا هنا بنعمل ايه، ولكن الحلقة الجاية ان شاء الله هنتعمق اكتر وهغطيها بمعنى يبقى واضح يا رب بإذن الله. وبعد الحلقة التانية هاخد أسئلتكم عشان أقول إجابة الأسئلة، ثم نخش على الحلقة بتاعت الكتب السماوية إن شاء الله. أكتفي بهذا القدر وأراكم إن شاء الرحمن في الحلقة القادمة. ما تحطش أسئلة دلوقتي على الحلقة دي لغاية بس ما أخلص الحلقة الجاية، عشان يقول 2 كاملين، لا ممكن يجي فيها إجابات كتير. ثم لما أقول لك بقى حط الأسئلة تحطها عشان أجاوب عليها إن شاء الله. جعل الله كل أيامكم جنات ونعيم، وربنا يوفقك يا رب. وتبين، وإن يعني لو أنت لقيت حاجة في الحلقة، بص مش عايزك تبقى كمالي عشان بس الشيطان بيلعب هنا. نفترض انك لقيت في الحلقة 5 6 حاجات حلوين و4 5 مش مقتنع بيهم، ارمي اللي مش مقتنع بيه، خد اللي انت مقتنع بيه الآن وابدأ كمل معانا. اتبع أحسنه عشان دايما تكون من أولي الألباب. أراك على ألف خير. أحمد عمار.